هتقعد كل يوم بقى تصحى لنا من النجمه وتمقع عينك في الكمبيوتر والكلام ده؟ والله الحاجات دي احسن من اللي مصحياك انت بدري. تقصد ايه يالا؟ بقى تقعد مستني من الحد لحد عشان تشوفها وهي بتنشر وعامله لك كده. خليك انت في الغزو الثقافي اللي انت فيه ده، كمبيوتر وانترنت هيدمروا دماغك على فكره. لعلمك بقى بتنشر الاربعه، بضيف له الجدول بتاعك. خليك انت في جدول الضرب بتاعك ده خفيف. خير ان شاء الله. ايه عاملين قعر مجلس على الصبح ليه؟ عمال اشرح له حاجات في الكمبيوتر بس غبي ما بيفهمش يا ماما. طب يا حبيبي قوم يلا انت وهو، هاتوا الغسيل الوسخ يلا عشان اغسله. تحت امرك. يلا. ايه يا ماما؟ مالك داخل علينا هجم كده؟ نعم يا اخويا. عايزه اخش ازاي؟ المفروض تخبطي على الباب قبل ما تخشي. نعم يروح امك. وايه العيب في كده؟ وبعدين دي مذكوره في القران، لازم الواحد يستأذن قبل ما يدخل. ليه يا حبيبي؟ عندك سر مخبيه عليا ولا ايه؟ مش حكايه اسرار، بس كل واحد فينا يعني من حقه مساحته من الخصوصيه. ليه ايه؟ مساحته من الخصوصيه. مساحته من الخصوصيه؟ يعني ايه؟ يعني الخصوصيه اللي هي بتبقى الخصوصيه دي. بقول لك ايه، طبعا مش عارف ترد، طول عمرك خايب. طب بقى مش هغسل لك كل حاجه، خليك بوساختك كده كده. وانت يا اخويا هات يا حبيبي الهدوم الوسخه اللي عندك يلا عشان تتغسل. ايه ده؟ ما تبقى تستحمى. الخصوصيه قال جاتك البلا. جبته لنفسك يا برم. بكره اسيب لكم البيت وتبقى لي حياتي الخاصه زي البشر الطبيعيين. فكرك ابوك وامك هيسيبوك تعيش حياتك زي البشر الطبيعيين؟ انا مصمم على كده، مش مهم حد يسمح لي. مسيرك تقعد في البلكونه حد واربعه. دي صورة تتقطع يا ناس، حرام. دي مش صورة، دي شهادة تقدير. دي تروح عند بتاع الإزاز تتكبر وتتبروز وتتعلق في ميدان الرماية يا كلاب. والله عال ما شاء الله ما شاء الله، ولا كأني في مدارس وكليات لسه نايمين لحد دلوقتي. يلا قوم بقى يا ولد. يوه، هقوم أعمل إيه؟ وانا هقول موال كل يوم تروح كليتك عشان تذاكر وتتخرج وتاخد شهاده. أنا هقول لك كل يوم آخد شهادة أعمل بيها إيه؟ يا واد عشان تبقى بني ادم وتنفع نفسك. طب ما أخويا الكبير هو متعلم ومخلص الجامعة من 7 سنين لسه ما بقاش بني آدم. اخلص يا واد عيب كده. يلا اتفضل قوم. علاء علاء قوم يا حبيبي. بص في اعلان في الجورنال هنا عن شغل، بص كده. إحنا عايزين بنات. بنات يا حبيبي والشبان كمان، بص اهو. يا ماما بيقول لك حسن المظهر. انت حلو زي الفل اهو. قوم بقى. يا ماما أنا تعبت من إعلانات الشغل اللي ما بتجيبش نتيجة. انا حاسه بيك يا ابني، وعارفه انك بتفكر في مستقبلك طول الليل، وبدعي لك ربنا يفتحها في وشك عشان انت طيب وابن حلال ومؤدب. ايه المجله دي يا علاء؟ دي مجلة أخبار السيارات. زمان كانت القهاوي لكبار السن واصحاب المعاشات بس. حتى قعده القهوه مستكترها علينا يا عم فوزي. لا انا بستخسركم فيها. ادينا قاعدين كافيين خيرنا شرنا ولا ايه؟ قعدتكم دي هي اكبر شر. ما احنا موصيينك تشوف لنا شغل بقالك شهر، ولا هو كتر كلام؟ يا حبيبي يا ابني، اللي بيلاقي شغل النهارده يا اما اصحاب لغات يا اما لا مؤاخذه يعني ولاد ناس. واحنا تعليم اميري ولاد ناس غلابه. وانتوا هتفضلوا ساكتين على نفسكم كده ولا ايه؟ ساق عليك النبي يا استاذ فوزي، ما تقلب علينا المواجع واشرب شايك قبل ما يبرد. طب يا اخويا شد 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 جامد اجمد. انت عشان ما بتحضريش نظري، انما لو حضرتي نظري هتفهمي كل حاجه. فانت تزودي ال H2SO4 وتسيبيه يسخن يغلي يولع. لو سمحت يا دكتور. بعدين عايزه حاجه؟ ماشي كويس. جامد
اعطلك شويه؟ لا براحتك، ما انا عطلان من الصبح. شوف معايا المعادله دي، كلوريد الصوديوم مع اكسيد الامونيوم علشان يدوا كالوري لازم اعمل حفاز. لا هو كده كويس قوي من غير اي تحفيز. ازاي بقى؟ لازم اعمل مثير. يا ماما ما هو مثير لوحده. طب التفاعل ككل لازم مركز ساخن؟ ايوه هو لازم يبقى مولع ساخن. مولع ايه يعني؟ يا ست اعمليه على الهادي والتفاعل هيتم ان شاء الله. يعني انت متاكد ان لو عملته على الهادي هينفع؟ طبعا. انت عايزه تولعي لنا في المعمل ولا ايه؟ انت ايه يا عفت في ايه؟ مال وشك محمر كده ليه؟ هرمونات، زياده في الهرمونات عامله لي صهد بعيد عنك. لا بعد الشر عليك، عن اذنك يا عفت. العفو يا اختي، ربنا يهدك. جامد جامد قوي. تاني. ايه يا عم؟ رايح فين يا ابني؟ خلاص مش قادر. الله ايه في ايه؟ حضرتك مش عاوزني افلح واخلص الدبلومه دي؟ يا ريت. طيب امنع بقى المؤامره اللي بتحصل جوه. مؤامره؟ ايوه مؤامره، يعني هم لما يجوا لابسين اللبس المسخره ده مش مؤامره؟ انا مش عارف اركز يا دكتور. يا ابني احنا في عصر الحريات، وبعدين ما تدخلنيش في مشاكل احنا مش قدها. يعني انت ناوي تسيبني بقى فريسه للاستفزاز ده؟ لا، اعمل صدام مع النظام الاجتماعي عشان حضرتك محروم ومش عارف تركز. يبقى بقى مش من حق النظام الاجتماعي انه يستنى مني اي انجاز. انا ماشي. احمدوا، هتضيعوا الجيل. صباح الخير. اهو صباح وخلاص يا عم. ايه اللي جابك بدري؟ مش عندك عمل النهارده؟ عملي اسود بعيد عنك. مالك يا مولع عليه على الصبح كده؟ يا اخي الحريم دول توحشوا، رايحين جايين بالبادي والاسترتش والزفتتش ومش مقدرين ظروفنا خالص. لا وتحس انهم بروتات. ايوه صح. متلجين ولا بيحسوا بالولع اللي بنحس بيها. لا يا اخويا، الحريم هي ما اتغيرتش. احنا اللي ابتدينا نغل من جوانا عشان كبرنا ومش طايلين. لا ولسه لما الصيف يشد الهدوم تخف والجيبات تقصر والحمالات تبان. ده احنا سنتنا طير. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما انت ليك حق. ما انتوا على ايامكم كنت ب 200 جنيه تنزل تجيب شقه وعفش وحرمه تقعد تجري وراها في الشقه طول النهار. لا ما دام الحكاية وصلت كده بقى، أنا أدور على اللي في سني أقعد معاه. يا ريت. من بدري. حالتكم صعبة قوي، لكم جنة والله. سلام يا استاذ فوزي. سلام. حالنا بقى يصعب على الكافر. ولا فين المجله اللي قلت لي عليها؟ سيبها لي بقى. لا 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 بقول لك ايه؟ انت بتقعد عندك كتير يا عم، خدها انا الاول. الله، طب ما انت خدت مني صورة البت الزنجية وقعدتها عندك اسبوع. يا سلام، ما انا سبت لك البت اليابانيه وقعدت عندك شهر. لا انت ولا هو. دي بتاعت الواد اسامه وشرط عليها ارجعها له النهارده. يا عم زوغ منه، ده واد تقيل. ازوغ ايه؟ ده واخد البطاقه الشخصيه بتاعته قصادها، ارجعها له ورجع لي البطاقه. بقول لكم ايه؟ ايه؟ يلا نصورها. انت اتجننت؟ نصورها. انت فاكرها عقد؟ خليك انت في المجمد ده، انا جاي للصاحي دلوقتي. صاحي؟ ده هنا. انا اقعد تحت رجليك. ده احترم نفسك، وانت تعالى هنا. انا تحت امر الصاحي. شكلك كده مخبي مصيبه. الواد سامر رزل معاه فيلم ثقافي من امبارح وهيتصل بينا هنا دلوقتي. المهم هنشوفه فين؟ الواد بهجت المعفن اخته صباحيتها النهارده، وكلهم هيروحوا يباركوا لها وهو هيقعد يستنانا في البيت لوحده. نعمل احنا بقى صباحياتنا النهارده. وعارفين يا اخوانا الفيلم ده فيه مين؟ مين؟ سلمى حايك. سلمى حايك؟ ايوه سلمى حايك يا اخوانا، ده اسمها انا مالي. طيب طب وسلمى حايك هتمثل ثقافي؟ وماله الثقافي؟ ده فتح بيوت هناك. بس سلمى حايك دي متجوزه. ملهاش دعوه بالجواز، دي هوايه. حق لو سلمى فعلا، ده يبقى النهارده عيد العمال. معلش لو سمحت يا انسه، لو سمحت بعد اذن حضرتك عشان عندنا امتحان وظروف. اتفضل مستعجلين. بعد اذنك يا استاذ. معلش اتفضل. معلش يا اخوانا، بس 5 بعيد كده عشان دي كتب طب جلديه وتناسليه ما يصحش حد يشوفها. بقول لك ايه، اقف هنا وهو حد يخش. يا اخوانا ايه؟ ما تخافش. خد. ايه ده؟ صور لنا دي. اصور دي؟ ايوه بس دي يعني ما تخافش، دي مجلات طب. قصدي مذكرات طب جلديه وتناسليه، يعني صور. ودي كام نسخه بقى؟ صور لنا 3 نسخ. 3. ايوه. طيب ماشي. ايه ده؟ احنا عايزين 3 نسخ بس. ما هو اصل انا اخويا في كليه الطب امراض نساء ومحتاج المذكرات دي قوي، هيقعد يذاكر ويراجع وربنا يديله الصحه. ما دام طلعنا زومل بقى
يبقى مش هندفع بقى. ماشي. ما نخشش ليه؟ هو انتوا بتصوروا ايه؟ دليل المتفوقين. اهو مرمي اهو. اتم يلا اتم. ده كلام دي مواعيد دي. انا بقالي ربع ساعه قاعد مستني. يا عم اقعد بقى، انت هتعمل لنا فيها متضايق؟ ما انت ما وراكش حاجه. معلمه. ايوه حبيبي. مفيش حد كلمنا في التليفون؟ لا يا اخويا ما حدش كلمني. طب بقول لك ايه، الحساب هنا عند الاستاذ. الله، وانا مالي؟ ادفع عشان تاخد حاجتك. ايه تبقى حاجتي وادفع فيها؟ اديله البطاقه. لما اجيب المجله الاول. هات البطاقه ولايمها. هات المجله انت الاول. بتفتش في ايه؟ احنا برضه هنقطع منها حاجه. يا ما حصلت يا اخويا. ليك يا استاذ عفت. قال لك ايه؟ يلا بينا بسرعه يا اخويا. على فين؟ مش بقول لك بارد، سلام يا خفه. والحساب اللي هدفعه. خليك في حالك. عليا النعمه الصربعه دي صربعه شريط. يا خبر ابيض. ايه؟ مش لا شريط، ده خبر اسود. دور كويس. يا ابني انا حاطه هنا من بالليل، وفي حد يحط الشريط عند الجيران؟ انت عبيط يلا. يا ابني ام ابويا مش مخلين لي حته اخبي فيها حاجه. يبقى الجيران خدوه عشان يتثقفوا بيه. يهبل. دور بس. بدور اهو. دور يا عم خلص، انت مخبيت اخر فيصل. دور يا اخي. ركز طيب. ركز. لقيته. يلا انت هتحبه. يلا يا عم بسرعه. بقى اليوم اللي مامتك تخرج فيه يجي المنيل ده وياخد الشريط ده، احنا ما لحقناش نشوف فيهم 5 دقايق. 5 دقايق وشكل الشريط يهوس. يا اخوانا الشريط ده لونه بيقول فيه ايه جواه؟ يا سلام، لو الاخت سلمى تطلع وتقعد معانا دلوقتي تبقى ليله عسل. واحنا نقلق منامها ليه؟ ما احنا هنسهرها معانا طول الليل. ولا انت شفت يالا؟ سهرت طول الليل لحد ما يناموا، ما عرفتش اشوف غير 5 دقايق بس 5 دقايق. ايه يا اختي؟ وايه الاخبار؟ في الاول عليه دقيقه اعلانات من بتاعه البولسات ولا البلاي بوي والحاجات دي، بعد كده يبتدي الفيلم. صورته عامله ازاي؟ الا صورته ولا القناه الاولى. اديني في المحليات. لا وايه؟ ايه؟ عليه ترجمه بالعربي. وحياة ابوك عليه كلام ثقافي كده بالعربي؟ وعربي بتاع العشوائيات والمساكن الشعبيه كمان. فعلا يلا هي سلمى حاج. 80% هي. ان شاء الله شراب سلمى حتى احنا طايلين. انتوا فاكرينها سايبه ولا ايه؟ عايزين تاخدوا الشريط كده بالسهل؟ امال انت عايز ايه؟ اي حد فيكم يديني بطاقه. ايه يا اخوانا حكايه البطايق دي؟ احنا في المعاشات ولا ايه؟ ماشي هنديله بطاقه، بس لما يدينا الشريط الاول. اوكي، قبل ما تاخدوا الشريط قوم دول على الوصل ده. وصل وصولات ايه يا ابو السوم؟ احنا في بينا وصولات برضو؟ بينا وصولات. ايه يا سمسم، ما احنا ياما فرجناك. اضمن الشريط يجي لي بكره الصبح. يا حبيبي هيبقى عندك من نجم خلاص. صاحب الشريط حلف لو الشريط ما جالوش بكره الصبح هيجي يفضحني قدام امي. يعني ايه امك مدرسه احياء؟ هتفهم في الكلام ده برضو؟ ما تقولوش يا علموقش انت وهو. بصوا بقى، ده وصل ب 500 جنيه. هتمدوا لي عليه عشان الشريط لو ما رجعش بكره الظهر هندبه للنيابه المسائيه بالليل. ما انتم لو بترجعوا الحاجه في ساعتها ما كانش كلب زي ده يتحكم فينا. مين اللي هيديني بطاقته ومين اللي هيمضي؟ ايه؟ يلا يا حبيبي يلا بطاقه وامضى في السريع كده وخلص. امسك يا جدعان، ده متخلف ممكن فعلا يوديني النيابه. يا عم نبقى ارتحنا منك. امضي يلا. ليه وانا هتفرج لوحدي؟ امضي عشان خاطر سلمى. حلفتوني بالغاليه. بقول لكم ايه، استنى، احنا هنخش عليه كده بايدينا فاضيه؟ يا دي عبيط، ده احنا معانا اجمل هديه يتدخل بيها على شاب مسكين. لا ما دام هنقعد عنده طول النهار يبقى نشتري بقى اكلنا وشربنا وتبقى قاعده بقى لغايه بالليل. صح. بص احنا نجيب لتر حاجه ساقعه وسندوتشات فول وطعميه وعلبتين سجاير فرط. فرط ايه وسندوتشات ايه؟ لا احنا نجيب خيار وقوطه وكام كيس شيبس. ايوه صح، و50 فينو بالسمسم. ليه؟ ما انا هاكل معاكم. وكيلو جبنه اسطنبولي. خش اشتري يلا. طب الفلوس؟ هنبقى نحاسبك. يا جماعه انا لسه ماضي، ادخل اشتري ايه الاستغلال ده؟ على فكره مأخرنا كده، يلا خش اشتري بقى. بقول لك ايه، هات الشريط ده عشان ما يتنظرش.
بيشر هرمونات. ماشي ماشي ماشي. في هنا رجاله جدعان بتاخد لنا حقنا منكم. بهجة بهجة يكونش راح معاهم الصباحيه؟ يا عم عريسها ما بيطقوش، ولو عتب هناك هيكسر رجله. تكون شفته لا مؤاخذه فضحتهم وراحوا القسم. يا عم ما تنبرش فيها. بهجة مفيش حد جوه يا كباتن. مفيش حد ازاي؟ ده احنا عندنا ميعاد مع بهجت. لا ده بهجت خرج من بدري. ايوه يعني انت متاكد؟ شفته بعينك يعني؟ يمكن واحد شبهه يا باشمهندس. شوف ازاي بس وانا هتوه عنه يعني، انا شايفه هو خارج من بدري. وما سابش خبر نستناه. خبر مرادف نبأ. برافو عليكم، برافو عليكم. الله يخرب بيتك يا بهجت وبيت يومك. بيت جيرانك يا بهجت. ايه يا ابني في ايه مالك؟ انا كنت عشمت نفسي اني هتفرج النهارده. هتتفرج وغلاوتك لا تتفرج. هنتفرج فين؟ ياد ما تحبطش، هفرجك ولو في الشارع. بس هو مفيش غيره. مين؟ برايز. يا ابني مش برايز، خلاص بطل ثقافي وعمل شريط اعتزال عشان هيخطب. اسكت، ما انت ما تعرفش، ما البت ما لقيتش حالته غير 1000 جنيه فما رضيتش بيه، اتنكس ورجع مثقف اكتر من الاول. ونعم الشباب. لا ومش بس كده، رجع بقى طور من ادائه، جدول لكل معرفنا وقصاد كل واحد نوع الفيديو، كام نظام، الفرجه عنده سهله ولا صعبه. يعني عمل قناه ثقافيه. والله يا برايز ده انا بحبه لله في لله. ايوه ايوه برايز. ايوه حمد لله على السلامه يا ريس، وعود حميد للثقافي. يا راجل جواز ايه؟ جواز ايه يا راجل؟ ده هي اللي خسرتك. واقول لك على حاجه بقى، انت اولى بال1000 جنيه. بص يا ريس، دلوقتي احنا معانا فيلم ثقافي وكنا رايحين نتفرج عليه عند الواد بهجت المعفن، بس ادانا بومبه، فقلنا بقى نكلمك وانت بقى تقول لنا نعمل ايه ونروح فين ونتفرج ازاي يعني. قول له انه بحبه لله في لله. بيقول لك المتاح قدامنا دلوقتي 2، يا اما الواد جمال المكتئب عشان الدكتور بتاعه مسافر وما عندوش جلسه، يا اما الواد مجدي الملزق. ليه بقى؟ عشان امه غضبت اول امبارح وسابت لهم البيت وراحت عند اختها. خلاص نروح لجمال. بقول لك مكتئب وبياخد جلسات. خلاص نروح لمجدي. لا مجدي لا، هيقعد بقى يبهدلنا ويقطم فينا ويبهدل كرامتنا. واحنا عندنا كرامه يا عم ده واد لزج يا عم، هيقعد بقى يجري ويقول لك اصل انا ما بحبش الزنوج، ما بحبش التخان، ويصفي لنا الفيلم كله على ربع ساعه. يعني نروح للمكتئب؟ بقول لك مكتئب، هنتفرج على الثقافي مع واحد مكتئب. يا اخوانا المهم نتفرج ان شاء الله مع ميت. هو عامل ايه دلوقتي بقى يا طنط؟ والله زي ما هو يا ابني، جمال خلاص ضاع. بس ما تاخذنيش يا طنط، المفروض ان انتوا لما على العموم يا طنط يعني احنا جايين عشان نخرجه من الحاله اللي هو فيها دي، يعني حضرتك يا ريت تسيبينا معاه بس يعني ساعتين كده عشان 3 ساعات، هم 3 ساعات بالظبط، حضرتك تسيبينا معاه عشان هنكلمه في حاجات خاصه يعني. خش نام انت يا طنط. جمال جمال ايه ده؟ امال هو فين؟ اهو الفيديو اهو. لا بجد يا اخوانا الواد راح فين؟ الشباك مفتوح، يكونش انتحر؟ يا عم ما تفولش، الله عايزين نتفرج. يا جدعان ما هو لو رمى نفسه من الشباك ما كان الناس اللي تحت طلعوا قالوا لامه انتوا ايه ده؟ سيب اللي في ايدك ده وتعالى ساعدني. جيمس حبيب قلبي اهو تعالى اصحابك. خافش يا جيمي ايه الحر اللي انت عايش فيه ده؟ يا راجل حد يلبس كده؟ اقلع يا عم اقلع. ايه ده؟ لا خليك لابس يا عم. لا اقلع يا جيمي، وريهم عضلاتك، انت جميل. يا جيمي خضتنا عليك يا اخي، احنا بصراحه خفنا عليك لا تكون سهيت الست الوالده وعملت في نفسك حاجه يا اخي. لا جمال اعقل واحد فينا. ايوه ما تغلطش، جمال طول عمره عاقل. انا ما غلطتش، هو اللي غلط. امال ايه ده؟ وبعدين يعني ايه زعلان ومكتئب ومحروق بجاز؟ يا راجل كبر الجمجمه. صح زي ما هو بيقول لك كده، يعني لازم ايوه هفهمه بس لازم عموما اللي فات خلاص يا جيمي سيبك منه، احنا بقى ولاد النهارده جايبين لك معانا هديه الماس، فيلم ثقافي، لا وايه مترجم عربي و3 ساعات ولسان بحايك. في ايه بقى في الدنيا بعد كده؟ لا بصراحه بقى يا جيمي مفيش حاجه بعد كده يعني. ما بقتش اقدر اتفرج على الحاجات دي. ليه يا عم؟ ما تزعلنيش منك، ده انا بحبك. ما تتفرجش على ايه يا جمال؟ ما انت كنت كويس.
ما بقتش اقبل اتفرج على الدنيا من بره. يا عم مش كفايه ان احنا مش قادرين نخشها، كمان مش هنتفرج عليها من بره؟ ايه يا عم ده؟ خلاص يا عم، انت تقعد ما تتفرجش خالص، واحنا هنا من سكات هنقعد نتفرج على الفيلم، وانت تقعد ملك وتتسلى بالحاجات دي. حط الشريط. استنى. السلام امانه. يا عم حط الشريط. وانت مش عايز تبعت جواب لاخوك؟ قلت مش هتتفرجوا. وبعدين بقى سيبك منه سيبك منه. ما تيجي نكتفه ونخلص. يا عم نكتفه ايه؟ اسمعه، انا قلبي حاسس انه اول ما هيشوف حته عقله هيرجع له وهيخف على طول. ربنا يجعل الشفا على ايديك يا سلمى. على ايديها برضه. حبيبي، احنا بنات عائلات محترمات ونريد نكلمك في اسرار. قلت لا. ايه ده؟ ايه بيت الرعب اللي احنا بنتفرج فيه ده؟ ايه يا جمال في ايه؟ يا جيمس بنقول لك سلمى، ومش اي سلمى، دي سلمى حايك. ما اقدرش اساعدكم تهينوا ادميتكم اكتر من كده. اهانة ايه؟ دي البهجه الوحيده في حياتنا بقت ايه الشرايط دي؟ انتوا ازاي مستحملين حياتكم كده؟ ازاي قابلين ان حياتكم تستمر كده؟ هو يا اما نقبلها كده يا اما نلسع زيك كده، ما تاخذنيش يعني. احنا ضعنا. جمال واحد الله يا جدع بقى. ايه هيعيط تاني؟ يا عم ضيعنا ايه وما ضيعناش ايه؟ ما الراجل اهو قدامك وانا اهو ما حدش مننا ضاع. طبعا يا جيمي، صباح الفل يا حبيبي، قلب عندك يا اخويا، هنبقى نعدي عليك وقت تاني. خلص خلاص بقى يا جمال، ما تكفرناش في عشتنا. قلت لكم كئيب ومش وش نعمه، خرجني بقى من وش فند اللي انت قلت لي فيه ده. خلاص يا حاج، ابنك فعلا ضاع. بتهيألي يا جمال يعني انت مش هتحتاج للحاجات دي. الو. ايوه مجدي حبيب قلبي، ازيك يا مجدي؟ معلش يا ريس احنا مقصرين في حقك بصراحه. بقى ابو الامجاد احنا معانا فيلم ثقافي وكنا عايزين نيجي نشوفه عندك. ايه مدته؟ 3 ساعات يا مجدي، مدته 3 ساعات. لا يا عم ما تخافش، مش هيبوظ لك الهيد. صورته ولا الفضائيه زي الفل صورته يا مجدي. موضوع هادف، موضوعه حلو يا مجدي. الحريم اللي فيه نفس القطعيه اللي انت بتحبها بالظبط يا مجدي. يا عم براحتك، المنظر اللي ما يعجبكش جريه. ياض مالك ياض؟ انت بتشرط علينا كده ليه يالا؟ ايه اللي صورته؟ موضوعه؟ الحريم اللي فيه؟ موضوع ايه يا ابو موضوع؟ الله يرحم ايام طبيبك الخاص. لما كنت بتستناني على سلم بيتنا نص الليل عشان عدد العلاقات الزوجيه يا روح امك. فاكر يالا؟ فاكر لما كنت بتتحايل علينا عشان صوره مغبشه من بتوع مجله الشبكه؟ ها؟ والله يعني عشان خاطر امك اتطلقت والبيت بقى فاضي وبتتفرج براحتك، وتصدق بقى ان انت شخصيه معفنه؟ اهو انت كده زعلته مننا. هنتفرج فين دلوقتي بسرعه؟ والله يا اخوانا انا عندي اقتراح بس لو توافقوا عليه. ايه قول. الجامع ده فيه فيديو. يا خبرك اسود. يا قليل الدين. طب انك لسعت يالا، عايزنا نتفرج في الجامع؟ يا اخوانا بس لا مفيش يا اخوانا، مفيش حاجه تربطك بينا خلاص. ليه كام عندي اخلص. يا غبي منك له، هو انا قلت اننا والعياذ بالله هنتفرج في الجامع؟ ايه امال ايه؟ الجامع ده لازق فيه مبنى اجتماعي، المبنى ده فيه مستوصف ومكتبه ومشغل وقاعه فيديو بيعرضوا فيها افلام عن الاطفال والصحه والبيئه النبي ده انت اللي بيئه. اسر خلاص. قول لنا انت يا برم هنعمل ايه دلوقتي؟ تعالوا نعدي على المخفي بقى، جايز يكون اتهبب رجع بالسلامه. طب قبل ما نعدي على زفت تعالوا نكلم برايز جايز يشوف لنا حل. طب يلا بينا. السلام عليكم. تليفون بعد اذنك. ايه ده؟ معلش يا جماعه اصل انا مستعجل قوي. الو. ايوه برايس، انا رحت المجموعه اللي انت قلت لي عليها ما لقيتش حد خالص. ما عندكش حل تاني يا حتبوك؟ بقول لك ايه، انت بتكلم برايز اللي هو برايز يعني؟ ايوه الاستاذ برايز. طب هات كده. ايوه يا برايز، بقول لك ايه، احنا استلمنا الاخ ده خلاص. ها لا استريح انت،
لا ما تخافش، هنخلي بالنا منه على الاخر. بقول لك ايه؟ ايه؟ قول له انه بحبه لله في لله. يا شيخ اتنيل. ها قول لي بقى، انت معاك ايه؟ مش فاهم. يعني احنا معانا شريط، انت عندك فيديو مكان؟ لا ما عنديش. الله، يعني معاك شريط برضو؟ لا معيش. امال انت معاك ايه؟ معيش حاجه خالص. معاكش حاجه خالص وعايز تتفرج؟ ياه ده انت بجح قوي. ما هو برايز قال لي في مجموعه بتتفرج في شبرا، رحت محدش فتح لي. عليهم حق طبعا. وانا من الصبح داخل على حد اتفرج معاه. طيب تعالى معانا. يجي معانا فين يا عم؟ تعالى معانا وانت ورزقك بقى، تعالى. بقول لك ايه، انت معاك فلوس؟ معايا. طب اصل احنا اللي رايحين له ده مشواره بعيد قوي، فوقف لنا تاكسي بقى. يلا عينيا. بس بسرعه. ها حس كده بقى، خد شيء. اما اشوف ولاد الذين دول هيودوني لحد فين. هو صاحبكم ده بعيد ولا ايه؟ بس استنى انت بقى هنا لغايه ما نشوفه موجود ولا مش موجود. اللي تشوفه. خد الحاجه من الكابتن عشان ما يتعبش. ولع بقى. عينيا. كلك واجب يا اشرف والله. تسلم. ايه؟ ماشي والله ما هراجع. بقول لك بقى دقيقه وهنرجع لك على طول. ها ماشي يا اخوانا، انا مستنيكم. على مهلكم على مهلكم، ما تستعجلوش، لسه ما جاش. وانت ما وراكش حاجه خالص، قاعد من ساعتها كده؟ اصل قلبي كان حاسس انكم هتيجوا تاني. ادينا جينا يا عم الحساس. وانتوا برضو مش عايزين تتفرجوا عند بهجت على الشريط ده؟ لا قلبك دليلك. هو مش برضو الشريط ده فيلم ثقافي؟ وفر. انا قاعد لوحدي لغايه الساعه 3، تتفضلوا عندي ونشوفوا سوا. 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. يا نهار اسود. 31 شريط وسايبهم قاعد في البلكونه. يا جماعه واضح ان الراجل ده مثقف قوي. بقول لكم ايه يا جماعه، الراجل ده احنا لازم نصاحبه ونكسبه قوي عشان نسحب من الكنز اللي عنده ده بقى شريط ورا التاني. واضح يا جماعه ان عنده امهات الشرايط اللي هي بتاعت السبعينات اللي احنا ما لحقناهاش خالص. مش بتاعت الحريم التخين اللي قبل ما يخترعوا الرجيم دول؟ امال يعني انا عايز اتفرج عليهم ليه؟ بس قعدته في البلكونه بتقول انه ممل وهيقرف ابونا. لا الشريط فعلا نظيف قوي. الشريط ده 3 ساعات ومترجم كمان. مترجم؟ أنا شفت أفلام ثقافية كتير معظمها كان مدبلج للعربي، لكن دي أول مرة أشوف فيلم ثقافي يكون مترجم. أصل الدبلاج بيبقى أهبل وبيقولوا كلام غير الصورة. بس بيني وبينك برضو تفرق كتير قوي لما تسمع واحدة وهي بتقول كلام ثقافي بالعربي. شوف مين هيرد عليك. لا بس اسمح لي بقى، أنا القراية بتسرني أكتر من السمع يعني. لا بقى يبقى أنت ما سمعتش في حياتك قبل كده. طب ده أهم حاجة السمع. يا جماعه انا بقول نتفرج احسن لان الفرجه بتسرني انا اكتر. بقول يا جماعه ممكن يعني بعد اذنكم طبعا ممكن اسجل منه نسخه؟ ما شاء الله حضرتك عندك فيديوهين. حضرتك تعرف حد في شارع عبد العزيز؟ واضح انه حضرتك عندك مكتبه ثقافي كامله. انت اكيد تقصد المكتبه دي. لا في الحقيقه اصل المكتبة دي كلها بتاعت أختي الصغيرة، أصلها بتعمل دبلومة جراحة عشان كده بتسجل العمليات علشان تعرف تذاكرها. ونعم الآنسات. شكرا. على فكرة يا جماعة لو أي حد جه فجأة نضطر نوقف طبعا. يا سيدي آداب المشاهدة دي عارفينها، حضرتك شغل بس بسرعة. برافو عليكم. أشكرك.
Voici notre chambre. J'espère qu'elle te plaira. Chérie, elle a dû te coûter une fortune. Oh, comme tu es belle, chérie. Ta peau est si douce. Tu es superbe. ايه ده؟ ايه البخت الاسود ده؟ يعني البنت بعد ما اقتنعت يوم النور يقطع. وجايز بقى لما النور يرجع تكون غيرت رايها. لا استحاله مش هتغير رايها ابدا. انا عندي خبره جامده جدا بالمسائل دي. عارف لما النور يرجع هتلاقيها ثابته على موقفها. طب نكلم الكهرباء نستعجلهم. هو عادة النور لما بيتقطع في المنطقة هنا بيغيب؟ بيجي على طول. على ما نشرب فنجان قهوه يكون جه. ممكن اسال حضرتك سؤال كده ولو فيها رزاله يعني؟ قوي قوي اسال. وحضرتك عندك كام سنه؟ 37 سنه. كمل سؤالك ما تتكسفش. ما تاخذنيش يعني، بس الواحد مش متصور يعني انه ممكن يوصل لسن حضرتك ده ويفضل يقعد يتفرج على ثقافي يعني. ممكن جدا. ده انا موت نفسي يا عم. يبقى موت نفسك من دلوقتي احسن لك. ايه ده يعني ايه؟ انا مش فاهم حاجه خالص. السن اللي من حقك تبتدي فيه حياتك وتحقق ذاتك هو سن العشرينات. انت ليه بقى مسامح في حق نفسك ومأجل التمرد والزعل من الدنيا لسن ال40؟ ده كلام يودي السجن يا راجل. طب خدوا اشربوا قهوه وولعوا سجاير بدل ما تولعوا في نفسكم. صباح الخير. صباح الخير. سوري ما كنتش عارفه ان معاك ضيوف. لا ابدا، ده مش ضيوف، ده جماعه قرايب بهجت. اهلا وسهلا. اهلا يا دكتوره، اهلا بيك. طب بعد اذنكم ممكن احط حاجتي؟ اتفضلي. الله، انتوا كنتوا تشوفوا حاجه على الفيديو؟ ده فرح اختي بهجت بتاع امبارح. والله كويس، ده انا ما رحتوش ونفسي اشوفه. طب بس هتتفرجي عليه ازاي والنور مقطوع؟ يا خساره. طبعا اذنكم. اتفضلي. ايه اللي جابها بدري؟ الساعه لسه 11:30. يا سيدي معلش، ابقوا عدوا عليا بعد كده، ما انا قاعد في البيت على طول. طيب نستأذن احنا بقى. ما انت لو ماضي تعرف ان الشريط محبوس في الفيديو. نتفرج بقى، نتفرج. اقعد يلا، اقعد يلا، اقعد. تتفرجوا ايه وده معقول؟ ما ينفعش. نقفل الباب يا سيدي، ما ينفعش. طب ما عبال بس ما تعمل لك لقمه تاكلها. ما بتعرفش تطبخ. النور جه، اشوف حته بقى. لا للاسف، ده الجماعه اصلهم مستعجلين جدا وعندهم ميعاد في وسط البلد وعايزين يقوموا. بعد اذنكم ممكن اشوف حته من الزفه؟ لا، ما اصل ما كانش فيه زف، اصلهم كانوا مستعجلين يعني. ده غير كمان ان الشريط سف في الفيديو. طيب عموما مسيري هشوف. ما بادر يا جماعه والله. معلش عشان وسط البلد زحمه شويه. طيب شرفتوا انسوا، مع السلامه. مع السلامه. هات الشريط اللي سف ده. هنروح فين؟ انا استويت. الشريط شكله يهوس، والبنت اللي في اول قصه اللي ما كملناهاش حتى بتقول ان بقيه الحريم في الفيلم يحلوا من على حبل المشنقه. طب الساعه 12 بقالنا 3 ساعات ما شفناش غير 3 دقايق. ولا انت متاكد من حكايه المبنى اللي جنب الجامع ده؟ والله يا اخوانا بقى انا قلت لكم انتوا احرار. الظاهر ما قدامناش حل غير ده يا شباب. برافو عليك، بس انت اللي هتتكلم. لا انت صاحب الاقتراح. ايه ده؟ وانا هتفرج لوحدي ولا ايه؟ لا انا ما اتكلمش. لا ما اتكلمش انا. خلاص اشرف صدقني، انت شكلك محترم وابن ناس، مش هيشكوا فيك والله. ما الحكايه دي عايزه واحد بجح ووشه مكشوف زيك يا عفه. طب وحياه الغالي ما انا متكلم. طز خلينا قاعدين. ها قلت لكم خلاص انا اللي هتكلم. طب يلا بينا، يلا شيل. اهلا وسهلا، اتفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الاخ بس عايز اقول لحضرتك حاجه. لو سمحت يا اختي، عايزين نقابل اي حد من الاداره. انا من الاداره، اي خدمه؟ اصل احنا طلبه في كليه طب. علي صوتك. طلبه حضرتك، طلبه في كليه طب انف واذن، وعندنا امتحان الساعه 3 وكنا بنراجع عمليه جراحيه على شريط فيديو، بس واحنا بنراجع فجاه راح فجأة النور اتقطع في المنطقة كلها. فاحنا محتاجين الحقيقة نلحق نراجع العملية بتاعتنا في قاعة الفيديو اللي عندكم. ممكن يا اختي؟ طبعا ممكن. الكرنيهات؟ اصل احنا نسيناها في اصل هو النور لما اتقطع في المنطقة كلها احنا الحقيقة جينا جري عشان نلحق نراجع العملية يعني، فنسيناها. طيب اتفضلوا معايا. انتوا طب ايه بقى؟ طب الازهر. انا اخويا برضو طب الازهر. احنا فرع العريش. طيب اتفضلوا شغلوا الشريط. تشغل مين؟ شغلوا الشريط. طيب اتفضلي بقى حضرتك. ما انا بعد اذنكم هتفرج معاكم. لا يا شيخ. تتفرجي على ايه حضرتك؟ ما انا اصلي بحب الحاجات دي قوي. والله؟ العمليات؟ نفسي من زمان اشوف عمليه بشكل كامل وتفاصيلها من البدايه للنهايه، وفرصه اتفرج معاكم. اصل دي مش اي عمليه الحقيقه. طبعا مش اي عمليه. يا نهار اسود، اصلها يعني عمليه لواحد راجل. طب وايه يعني، مش انف واذن؟ لا، وحنجره. طيب لو عوزتوا حاجه انتوا عرفتوا مكان، عن اذنكم. ايه يا جماعه حاطين كرسي ورا الباب ليه؟ عشان ما حدش يدخل يتخض بالعمليه يعني. طيب الظهر أذن، اتفضلوا عشان تصلوا معانا يا جماعه في المسجد. لا، اصل احنا يعني محتاجين كل دقيقه قبل الامتحان حضرتك. يا اخي لا خير في عمل يلهي عن الصلاه، حتى عشان كمان تروحوا الامتحان بقلوب صافيه. ولا تكونش لمحت الصوره على الشاشه؟ دي كانت جات لها سكتة قلبية. أعوذ بالله. بتتكلموا على الشريط وأنتوا بتتوضوا؟ على فكرة وضوءكوا كده ما ينفعش. اتوضوا تاني. أنا بصراحة مكسوف من نفسي. مش عارف إزاي من شوية كنا هنتفرج على فيلم ثقافي ودلوقتي بنتوضى ورايحين نصلي. مش ده برضه تناقض؟ ما تفكرش في الأسئلة دي كتير عشان مش هتلاقي لها حل. يا رب فرجع علينا يا رب. والنبي يا رب، والنبي يا رب ما تكتب علينا نفضل كده يا رب. يا رب. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. درسنا اليوم أيها الإخوة هيكون عن الآتي: آداب العلاقة بين الرجل والمرأة في الإسلام. بعد إذن فضيلتك ممكن قبل الدرس نطلع كلنا قاعة الفيديو ربع ساعة بس؟ ليه يا بنتي؟ اللهم اجعله خير. فيه إيه؟ في حاجة مهمة مع إخوة لينا فوق ولازم نشوفها مع بعض. اتفضلوا معانا يا دكاترة. انتوا طب ايه بقى؟ الازهر فرع العريش. ايه؟ العريش سيادتك. تفتكر هيقيموا علينا الحد؟ ربنا يستر. طب هو الحد في الحالة دي ايه؟ لو اعتبرونا مفسدين في الأرض هتبقى وقعتنا سودة. طب مش ممكن يدونا عقاب المكره باعتبار اننا مضطرين يعني؟ النهارده يا إخواني هنشوف فيلم مهم جدا عن عملية جراحية كاملة، وهنشوف فيها قدرة الخالق وإعجازه في خلق جسم الإنسان، ومعانا الدكاترة هيشرحوا لنا. لا
لا يا عم الشيخ ما ينفعش. ليه يا ابني في ايه؟ اصلها عمليه لواحده ست ووشها باين في الصوره وعيب ما يصحش نعرض سرها على المشاع كده. انت مش قلت انها عمليه لراجل؟ لا ما اصل هو اصلا يعني كده يعني. ست راجل مش مشكله ما دام ذلك يتم بشكل ثقافي وفي ندوه علميه فلا ضرر ابدا. بس برضه يا عم الشيخ هذه فتوى انا مسؤول عنها. اتفضلي يا بنتي. يلا شغل يا ابني شغل. شغل. نعم. حط الشريط وشغله. يا دكتور حط الشريط في الفيديو وشغل العمليه. يا دكتور ما انت عارف. انا عارف ايه؟ شغل العمليه يلا. ايه ده انت هتمشي وتقول لي شغل العمليه؟ اوعى ايدك. مولانا افتن ومش حرام. سبحان الله. ساتر يا رب. معلش يا جماعه ملناش نصيب نشوف الفيلم ده النهارده. ده احنا اللي ملناش نصيب نلحق نذاكر قبل الامتحان. دعواتكم معانا بقى يا اخوانا والله. ربنا يوفقكم على وعد ان تمدونا بمثل هذه الافلام الهامه حتى يتسنى لنا عرضها في ندواتنا الثقافيه. لا يا مولانا اصل الحاجات دي بتبقى صدف، يعني احنا نفسنا بنتعب قوي على بال ما بتقع في ايدينا، بس اوعدك لو وقع في ايدينا حاجه قريب هنجيبها لكم على طول. يا راجل ده انت ناقص تقول له نمرة برايش. يلا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. بصوا بقى يا اخوانا، احنا لازم نشترك ونحوش ونجيب فيديو بدل البهدله اللي احنا فيها دي. يا ساتر يا رب. بتتكلم كده كاننا هنقضي بقيه حياتنا افلام يا اخي. مالك بتتعصب على الواد ليه كده؟ اصله بيتكلم كاننا لا هنعرف بنات ولا هنحب بنات ولا هنتعندل نتجوز وهنقضي بقيه حياتنا كده افلام يا اخي. يا عم ما يقصدش، يقصد يعني عقبال ما نتجوز ال9 10 سنين اللي جايين. لا اقصد بقى يعني احنا الثلاثه كده كل اللي حالتنا كام يعني؟ يبقى نتنيل ونخرس وما نتكلمش عن الحب والجواز، ونحمد ربنا ان في افلام ثقافيه بنتفرج على الجواز ده جواها. يا اخي توقع ان ممكن حاجه حلوه تحصل تخلينا نعيش بدل ما نتفرج. نكتب على روحنا يعني. يا اخوانا انا مش قادر يا اخوانا. علاء نعم قوم كلم برايز جايز يشوف لنا حل. Regarde. C'est pour moi. Ah, elle est vraiment magnifique. يا سلام اهو كده، لو كل الحريم بقى تلبس كده كنا اترحمنا. ولا حتى زي التانية اللي جايه علينا دي اهي موضه وشيك وفي نفس الوقت حشمه مش مستفزه. قال لك ايه؟ بيقول لك في اخوه عندهم فيديو ومكان وقاعدين خلصانين مستنيين اي شريط. والاخوه دول فين؟ في نزله السمان. جت ونازله في ركبه. نزلت ايه اللي هنروحها دي؟ نزلت ايه دي؟ خلاص خليكوا وادي نومه. يلا على رايك احسن لنا. هو قال لك في النازله؟ انت متاكد انها النازله؟ ايوه بينا على النازله. صباح الخير. احنا بتوع شريط من طرف برايز. اهلا بريحه الحبايب، جماعه من طرف برايز. برايز بعتنا شقه مشبوهه ولا ايه؟ يا عم خش يا ناقص توتر. ايه ده؟ مساء الخير. مساء الخير يا جماعه. مساء الخير يا شباب. ايه الجو ده؟ مساء الخير. مساء الخير. ايه الجو ده؟ احنا في سوق الجمعه ولا ايه؟ اتفضلوا اتفضلوا. اتفضل فين يا عم؟ عايزين في حته نقعد فيها. قوم يا ابني انت، هو دول اللي معاهم شريط ريحوهم. مؤاخذه معلش تعبناكم. معلش لا مؤاخذه. انت متضايق انك قمت؟ في ايه؟ لا مؤاخذه 5 بس والفيديو جاي في السكه. لا براحتك براحتك، احنا ما رناش اي حاجه. احنا معاك لحد بكره الظهر. والله يا جماعه الواحد مكسوف من اللي بنعمله ده، بس نعمل ايه بقى؟ يا عم لا تعايرني ولا عايرك. بس يعني نتجمع على فيلم ثقافي كده شكلها مش ولا بد. عندك حاجه اهم نتجمع عليها؟ صباح الخير. صباح النور يا سيدي. انا تابع برايز، هو بيسلم عليكم وبيقول لك فرجوني معاكم. يا نهار اسود.
كده برضه؟ الله حبيب قلبي انت فين يا عم؟ دورنا عليك والله. بقى دي وسيله برايز. يا عم افهم، دورنا عليك ولا انت ما بتفهمش؟ امال لو ما كنتش متضرب برايز كنتم هتعملوا فيا ايه؟ يا عم انت جاي تشحت، ما احنا على يدك هو لا عارفين نتفرج ولا نتنيل. بقول لك ايه، في كوتشينه حريمه اهي، تمشي معاك ولا ايه؟ شد لك سيف خش. ايه يا سيد؟ اخرت ليه يا سيد؟ مش عقبال ما الندوه خلصت، ده انا اتزنقت زنقه منيله بنيله. مساء الخير يا باشا. مساء الخير يا سيدي. سيد لتصوير الافراح واعياد الميلاد والدورات المرضيه. لا تشوف شغلك بقى وخلص يلا عشان هتعمل اعلان. ما عندناش وقت يلا. حاضر حاضر. فين الشريط؟ اهو. بس اوعى الهد يجرحه، انا اللي ماضي. يجرحوا ايه؟ ده انا لسه مصور بيها ندوه عن مشاكل الشباب. حلو قوي الكلام ده، هنكمل الندوه هنا بقى. دول جايين يتفرجوا على نهائي كاس اوروبا. ده احنا هنشوف شويه جوان. اهم حاجه الكاميرا اللي ورا الجول. يا خبر ابيض. ايه؟ لا مفيش. هو التلفزيون ده من النوع القديم؟ يعني ايه؟ الكاميرا مش هتركب عليه. ايه؟ طب وبعدين؟ لا اتصرف يا اخ سيد الله يخليك. والنبي اعمل معروف يا اخ سيد، تحت الدردايه من الصبح. خلاص يا جدعان اقعدوا، هو الباشمهندس سعد هتصرف. اقعدوا خلاص، يلا كل واحد في مكانه. يلا يا عم. انا يا اخوانا عملت اللي عليا، لكن للاسف الكاميرا مش هتركب عليه. طب انا عندي تلفزيون جديد، اوصل بسرعه اجيبه؟ لا الساعه 2 عندي كاتب كتابي. طب وبعدين يعني؟ مفيش غير ان احنا نتفرج من شباك الكاميرا واحد ورا التاني بالدور. اهي تصبيره برضه. عديها يا كابتن عديها، ما تخافش هترجع لك تاني. يعني اخر ده كله نتفرج في كاميرا؟ ومين قال لك ان احنا هنخش في لعب العيال ده؟ انا هخش اكلم برايس في السكرات. ها بعد اذنك يا ابو الكباتن، انا هستعمل التليفون بس. اخلص يا كابتن. يا كابتن اقصر يا كابتن بقى، خف نفسك. خلص يا عم. طب انا عندي اقتراح يا اخوانا، كل واحد فينا يشوف المشهد كله على بعضه وبعد كده يديها للي جنبه. لما جات لك قلت كده. إيه؟ عملت ايه؟ برايس بيقول نروح للواد بطرس. طب وانت مش عارف ان ابوه عيان وراقد في البيت بقاله سنه؟ لا ما هو بيقول لك ان العيا زاد عليه ونقلوه الانعاش، واهله قاعدين معاه في المستشفى ليل نهار، والبيت فاضي، والفرجه هناك هتبقى 100. بس دول لو خدنا منهم الشريط ممكن يقوموا يقطعونا احنا الثلاثه. لا مالكش انت دعوه بقى بالموضوع ده، سيبها لي. يا جماعه احنا متاسفين قوي، بس احنا الحقيقه حصلت عندنا حاله وفاه ولازم ناخد الشريط دلوقتي. بعد اذنك يا كابتن. حالة وفاة؟ حالة وفاة يا كابتن؟ بقى ده وقته حالة وفاة؟ والله انا متشائم، حاسس ان الراجل ده خف ورجع البيت. يا عم ما تقرش، ان شاء الله هيكون لسه في الانعاش. يا رب. انتوا هترغوا، اوعى. بطرس ايه يا عم تلاقي معاه حاجه وبيتفرج عليها لوحده ومش عايز يفتح. تعال بطرس. ما حدش هنا. هو بطرس راح لوالده المستشفى؟ لا ده راح يدفنه. مات النهارده الفجر، تلاقيهم كلهم في الكنيسه دلوقتي. البخت الاسود ده غبي، هو في بخت احسن من كده؟ ولا تكونش بتفكر في اللي انا بفكر فيه؟ طبعا، والحي ابقى بالميت.
يتفتحوا في الموضوع واحنا بنعزيه ولا ما يصحش؟ ما يصحش. امال يعني احنا جايين نعمل الواجب ولا ايه؟ بس ما يهدى طبعا على الاقل، مش وهو بيلطم على صداغه كده وعمال يعيط. طب ما هيفضل يعيط كده على طول، ده ابوه اللي مات، وبعدين هنستناه لما يضحك يعني؟ خلاص كلمه انت. اشمعنى انا يعني؟ ايه مش شرطك انت؟ انا يعني هتفرج لوحدي؟ الله، بقول لك ايه، انت بجح وشك مكشوف وتقدر تكلمه. انا مستحيل. لا ايوه، ما انا برضه مش سبوخه، لا مش هقدر اكلمه. لا بقول لك ايه يا عفت بقى، مش هقدر اكلمه. ما مش كل بقى خلاص انا اللي هكلمه، بس خلوني في الاخر. بقى في حياتك يا بطرس. لا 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 لا، شد حيلك شد حيلك، مش كده، شد حيلك يا بطرس. الحمد لله. في الامجاد السماويه ان شاء الله. ان شاء الله. بطرس البقاء لله. ان شاء الله. شد حيلك. عملت ايه؟ عزيته. يا فرحتي، المهم خدت منه المفتاح. ما نفعش. ايه؟ شكله متضايق من حاجه. أبنائي وأحبائي، إننا نجتمع هنا اليوم لكي نودع ابنا مخلصا من أبناء الكنيسة وأخا عزيزا علينا جميعا. لذا فعلى كل من شارك الفقيد العزيز ذكرى طيبة أو موقفا كريما فليصعد إلى المنصة ليرويه لنا. ده احنا مش هنخلص النهارده. طب وبعدين؟ الصبر يا اخوانا شويه. الصبر ايه؟ ده بيقول لك كلهم هيطلعوا يتكلموا. يا عم محدش هيطلع، ده كان راجل نكدي ومحدش شاف معاهم حلو. يا عم قوم كلمه عشان ما كانش هينفع نمشي بدل ما نضيع وقت. يبدو يا أحبائي أن هذا الابن العزيز لديه كلمة، فليتفضل. تفضل تفضل أيها الابن العزيز. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد اجتمعنا اليوم لتوديع رجلا صالحا، ولكن لماذا نودعه وهو لم يمت؟ إن الذي مات هو جسده فقط، ولكن أعماله الصالحة باقية حية. انظروا إلى ابن بطرس، هذا هو عمله الصالح. لقد عرفت بطرس في ظروف غامضة كلها فشل ورسوب وانحراف، ولكن هذا المرحوم الحنون أخرجهم إلى بر الأمان. كيف؟ إنني أذكر له بكل خير أنه بمجرد نزول الفيديو إلى السوق المصري اشتراه لأولاده لكي يتعلموا ويشاهدوا ويتثقفوا. فلندعو له جميعا بالرحمة. شكرا. بص يا بطرس يا اخويا. ايوه. لو احتجت اي حاجه قول، احنا اخوات. لا يا جماعه الحمد لله مستوره، ومعايا فلوس كمان. لا حقيقه بطرس، المرحوم كان والدنا كلنا. والله يا جماعه انا شايل كل كبيره. طب بص يا بطرس. ايوه. بالنسبه لموضوع الميراث يعني لو احتجت اي حاجه قول، انا عندي ابن خالتي محامي تمام يعني يقعد معاكوا بدل ما تقطعوا في بعض. طمن، من ناحيه الموضوع ده ما خلاش ولا مليم. مرضه الاخير ده خلانا نبيع كل حاجه. بعتوا الفيديو؟ لا اصلا ما بجيبش حاجه. ليه هو بايظ؟ لا شغال بس قديم قوي. مش بيطلع صوره؟ امال بيطلع لسانه. ايه يا جماعه ما تهدوا عليا شويه. بص بقى يا بطرس اخويا، احنا بصراحه عايزين منك خدمه. انا عارف ان الوقت مش مناسب، بس معلش الحي ابقى من الميت. شد حيلك شد حيلك يا بطرس. بصراحه بقى احنا معانا فيلم ثقافي، مش وقت استغراب خالص دلوقتي. احنا معانا فيلم ثقافي وعايزين نتفرج عليه ومش لاقيين حته نتفرج، فما عرفنا ان والدك مات
توفى يا سيدي، توفى. لما عرفنا ان والدك توفى قلنا نيجي عشان نعزيك طبعا. وبالمره ناخد منك مفتاح الشقه بس، ونقعد نتفرج هناك عقبال ما تدفن ابوك وترجع. بس يا جماعه انتوا شايفين؟ لا مفيش بس. ايه؟ مفيش بس، وحياه ابوك يا بطرس، وحياه ابوك. وحياته؟ طبعا يا ابني، انت فاكر ان ده اخرها ولا ايه؟ ما لسه في حياه تانية يا بطرس في الجنه ان شاء الله. هات المفتاح، هات المفتاح يا بطرس، هات المفتاح. يلا يا بطرس يلا. ايه يا بطرس؟ ايه؟ لا استنوا. ايه؟ اهو لقيته. روح يا شيخ، ربنا يجعلها اخر الاحزان. لا بقول لكم ايه، انا مش عايز جرس، كفايه اللي حاصل لي. ابقوا وطوا التلفزيون شويه. تلفزيون 20 بوصه ومالتي سيستم، ويوم ما دخل الانعاش كان رايح يجيب لهم النايل سات. هي دي الابهات اللي الواحد يترحم عليها. سيبك من صوره المرحوم دي بقى، يلا تعالوا عشان نلحق نشوف لنا ساعه ولا حاجه قبل ما يرجعوا. يا ابني ما تخافش، المدافن بعيده ولسه عبال ما يروحوا ويرجعوا فيها للمغرب. يلا شغل بسرعه. هو قراءة الفيديو على كام؟ يا ابني دي احدث اجهزه موجوده. شغل البحث الذاتي. البحث الذاتي يا معلم عفت. طبعا وطني حبيبي، امال ايه؟ للنهار عهدوني نبني للنهار لاجل مصر بلد. والنهارده ماتش مصر وتونس ولا ايه؟ عارف. عشق الروح ملوش آخر لكن عشق الجسد فان. هي وصلت لشتمة الجسد؟ يا اخوانا دول 100 قناه، على كده مش هنخلص. طب ثانيه واحده. الو مين؟ ايوه يا بطرس. لا مؤاخذه حبيبي، معلش انا اسف. هو الفيديو على قناه كام؟ نمرة كام؟ يمكن يا ابني حد مش عارف طريق المدفن، اقول له يجينا هنا على الكنيسه ويروح معانا. مظبوط يا ماما، مظبوط. لا بطرس مش وقته خالص اللي انت بتعمله ده. اهدى كده وركز. الفيديو على قناه كام؟ 12. لا 12 ايه، خليه يجي واحده وربع. مين عارف السكه هتاخد مسافه قد ايه؟ مظبوط. ايه يا بطرس انتوا بتعيطوا كده ليه؟ هو في حاجه جدت؟ خلاص يا عفت، رايحين ندفن ابويا. ربنا يجعلها اخر الاحزان. يا حبيبي يا ماما. 12 شغل يلا. لا احنا مش هنا ولا نفتح لاي مخلوق. ده مصمم ولا ايه؟ طب وقف شويه وتعالوا ورايا. يعني يا ادوارد راح من غير ما اسلم عليه. كان نفسي يسامحني، يا ترى سامحني ولا لا؟ ما توعى يا ابني، انت مش عايز نخش ولا ايه؟ لا مؤاخذة، اصل ما فيش حد هنا، كلهم في الكنيسة دلوقتي. يبقى مش هلحق اودعه. لا هتلحقي، دي الكنيسة جنبنا هنا، بس بسرعة. عشان احمله السلام امانة لابو مشيل. الا انتم ايه؟ احنا جماعة قرايبهم وجايبيننا عشان نحرس لهم الشقة. قرايب فيوليت بقى. ايوه بالظبط، قرايب فيوليت. انت ابن تريز؟ لا انا ابن كلير. اخو بشارة؟ لا اخو خلة. ودول ولاد مين؟ انا ابن ايفون. مرات تدرس؟ لا مرات انطون. وهي اتجوزت بعد ابوك؟ يا ست ابويا عايش واسمه انطون. وانت ابن اوديت، شبهها بالظبط. انا ابن مارسيل وغبريال. ابوك مين؟ غبريال. طب يا ولادي، اذا ما لحقتهمش في الكنيسه بقول لهم ان انا سالت عليهم احسن يزعلوا. طب نقول لهم مين؟ ام مصطفى. طلعت ام مصطفى. يلا روح هات لنا كوبايات احسن الوليه دي نشفت رقنا.
بس ما تشغلوش غير لما اجي. طب يلا روح بسرعه. طب احلفوا يا عم يلا روح بقى. يلا. اصل البدايه بتبقى مهمه بالنسبه لي. مهمه بالنسبه لنا كلنا. روح بس يلا عشان هشغل. الله، واقف تسمر عندك كده ليه يا يعني انت قدامك عدة عمالين ننده عليك من الصبح. يا جماعه العطله دي مش هتنفع، عايزين نتفرج. ولا مين دي؟ هو مش الواد بطرس قال لنا ان مفيش حد في الشقه؟ تكونش دي مرات ابوه التانيه؟ وهو ابوه يقدر على دي؟ الله، طب ما احنا لازم نتاكد. احنا اكيد في جمص. جمصه؟ طب ما ناخد غطسين. بقول لكم ايه؟ انا عندي البراميل، حصلوني. انت اللي مين؟ اول مره نشوفك هنا. انا الشغاله الجديده، كنت مسافره ولسه راجعه. واحنا قرايب سيدك بطرس وسايبيننا هنا عشان نحرس الشقه عبال ما نرجعوا من الطرق. يا لهوي، ستي ماتت؟ لا بعيد الشر، ستك ايه؟ ستك هو اللي مات. يا خرابي، سيدي ادوار مات. يا حبيبي يا سيدي، هعيش من بعدك ازاي يا سيدي؟ ايه يا بنت الكهن اللي انت فيه ده؟ الله، انت كنت متجوزاه في السر ولا ايه؟ اخرس قطع لسانك، انا بنت شريفه. طيب يا شريفه، هات كوبايات وحصلينا على الصاله. الحقيقه طلعت غير الافلام خالص. ايه يالا في ايه؟ انت عشان شفت رجل طبيعه تتبطر على الافلام ولا ايه؟ يا عم افلام ايه ده؟ احنا طلعنا اموات. انا عندي 26 سنه واول مره في حياتي اشوف واحده بقميص نوم اسود. لا يالا شفت بقميص نوم ابيض قبل كده. لا عمري. ايه ده؟ ايه الشريط الاحمر اللي في الفيديو ده؟ دي وصيه المرحوم، مسجلينها على شريط فيديو كنا بنراجعه. وصيه المرحوم. هتدفعوا كام؟ يعني في ايه يعني؟ خلصوا. هتدفعوا كام انتوا التلاتة؟ ايوه في ايه؟ حضرتك يعني في ايه يعني بالظبط؟ هفرجكوا على الطبيعة بدل الفيديو. والله يبقى ظرف منك. بس اللي هيبص بقلة أدب هكربجه. هنبص بأدب. طب أنا هعمل معاكوا اتفاق. اتفاق ايه حضرتك؟ أوريكم من هنا لهنا ب5 جنيه. هم 2 جنيه بس مفيش غيرهم. خليكم في الفيديو بتاعكم. لا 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 يا ستي خلاص، احنا نقسم البلد نصين. ماشي 2 جنيه ونص اهم. يلا ها. هات. طيب أوريكم من هنا لهنا ب20 جنيه؟ ما اصل حضرتك رجليكي طويله قوي، وعبال ما نوصل للمنطقه اللي احنا عايزينها نكون بعنا اللي ورانا واللي قدامنا. أنا رجليا طويلة؟ طب والله العظيم أشهد. عنك يا ست الكل. اتفضلي يا عم، اتفضلي. أنت عارف لما كنت في الابتدائية كان طولي كده، لما وصلت على الإعدادية بقى طولي كده، لما دخلت الثانوية بقى طولي كده. خشي الجامعه وخلصينا. بس أنا بقى لازم آخد عليكم الأول.
بس هتاخد علينا ازاي يعني؟ انا عشان افك لازم ارقص. يا سلام، فك ورقص زي ما انت عايزه. شغل مزيكا ازاي والراجل لسه ميت؟ لا ما تعمليش هم، احنا مش هنشغل مزيكا، احنا هنعمل لك مزيكا ببقنا احنا، وانت اعملي اللي انت عايزاه بعد كده. ايوه صح. طب يلا يلا. ليه يا زمان ما سبتناش ابرياء؟ يا حبيبي خليك انت في البراءة. يا عم سيبنا دلوقتي، خلينا في قناه الافلام. كده الحمد لله على المنوش. طب يلا بابا. يلا نخش جوه عشان خاطري. ادخل ازاي؟ عشان نريح بس. ادخل ازاي يا بطرس وابوك مش في الشقه؟ ده كان من صباحيه ربنا رايح جاي زي الخيله الكدامه، مالي عليا الشقه، ادخل دلوقتي هو مش فيها؟ طب ازاي؟ يا ماما قولوا كفايه لي كده. ازاي؟ كفايه. حرام عليك. قلبي انت عندك القلب والضغط وهتجيبي لي السكر. يلا بقى يلا. صوت ام بطرس. كوبر ميه سكر يا جماعه والنبي. وليمونه والنبي. ايوه يا ابني. بطرس. انتوا لسه موجودين؟ انا افتكرتكم مشيتوا بعد ما كلمتوني على الموبايل. انت ايه اللي جابك؟ ايه اللي حصل؟ ماما ما استحملتش تروح المدافن. اصل الموقف ده جديد عليها تماما. عين عليك يا ماما. عين عليك يا بابا. فطلبتني هرجعها البيت. سلامتك يا طنط، سلامتك. ده كلام يا طنط؟ يعني اخر ربع ساعه في حياه الراجل مش قادره تقعديها معاه؟ اقعد معاها فين؟ اخر مره كنا سوا في الكنيسه يوم جوازنا، اخش دلوقتي الاقيه ممدد قدامي. لا. اكلمه ما يردش عليا. لا يا طنط، حضرتك لازم تستحملي، وبعدين لازم تبقى موجوده معاه في الموقف ده عشان لما يشوفك كده يرضى عنك. يا طنط يلا بس. يا جماعه عربيه على المدافن. عربيه على المدافن. دي شكلها قاعده. سلام. يا بطرس. ايه يا بطرس؟ ايه في ايه؟ يعني امك استحملت ابوك طول العمر ده، مش قادره تستحمله ساعه كمان لغايه ما يتدفن؟ يا جماعه معلش تتعوض ان شاء الله عن قريب ان شاء الله. احنا لسه هنستنى تاني لما حد تاني يموت. ايه ده تاني؟ لا مفيش حد تاني هيموت. بس يا عم انت كمان. طب بقول لك يا بطرس، دلوقتي طبعا انتوا في الظروف الأليمة دي مش محتاجين الفيديو هنا. ايه رايك لو خدناه معانا؟ طب استنى يا عم، فالح قوي انت. هناخد الفيديو نعمل بيه ايه اذا كان مفيش مكان نتفرج فيه؟ لا في. الواد مدحت سوالف. يا عم مدحت ابن ناس مبسوطين ويفضل نايم للعصر. يا عم ناخد الفيديو معانا وان شاء الله بعد في داهيه. لا انا عايز اصلح يا ماما، هم هيدوروا على مكان يتفرجوا فيه. يصلحوه يا ماما. الشنطه دي اهي استناها على حسابك، انت اللي خربته. اكيد يا خساره، ده اختي مايل من يومي. انا كنت محضره الشرايط اللي فيها انا وابوك، واسهر معاهم الليله والفيديو، هو اللي باقيلي الشرايط والفيديو، اسهر للصبح يوم الفيديو يعدل. خلاص يا طنط ما تقلقيش، حضرتك هنصلحه جنبينا هنا ونجيبه لك بكره الصبح، واسهري على راحتك معايا يا ستي. اقعد على ايد الراجل لغايه ما يصلحه، تصلحه حلو حاضر وتجيبه، ولو لقيت شرايط ثانيه بقى في حياتك يا طنط. حياتك انت. يلا شد حيلك يا طنط، شد ما حيلك. تنسينيش انا غلبانه ووحدانيه، هحسب على الفيديو. بقول لكم ايه؟ وانتوا جايبين معاكم الفيديو بكره يبقى هاتوا شريط معاكم، اهو برضه يخرجني من الجو اللي انا فيه ده. توصل فريق من الشباب الألمان لاختراع طريقة جديدة لإدراك أجهزة المعلومات، ومن المتوقع يعني يثير هذا الاكتشاف. ايوه يا برايس، بقول لك ايه، الموقف اتغير دلوقتي يا برايس. قول له ان الموقف اتغير. ايوه قلت له الموقف اتغير يا برايس. احنا دلوقتي بقى معانا فيديو كمان، احنا كل اللي عايزينه مكان فيه تلفزيون بس. انا الكعب ده شفته قبل كده. عفت، ازيك؟ خير، ايه اللي جايبك هنا؟ ازيك انت؟ انت بتعملي ايه هنا؟ انا بشتغل في المعمل هنا. وانا جاي اقابل الدكتور عاطف صاحبي. طيب لو احتجتني انا موجوده في المعمل، عن اذنك. محتاج لك. يا ساتر، مش راحمين نفسهم، شغل صبح وبعد الظهر يقعدوا في البيت، جاتهم داهيه. يا عم خليهم عاملين جو والناس شقيانه. خير في ايه؟ عاطف. ازيك يا عاطف؟ تيفا. في ايه؟ عطوف.
ما تفهموني طب في ايه؟ محتاجين لك قوي يا عم. خير، في حاجه حصلت؟ ما كانش لازم تستنوا عليه لحد دلوقتي، كان لازم اول ما يقع في ايديكم تسيبوه كل على طول. ما احنا لسه واخدينه من الواد بطرس حالا. ما انت عارف المواصلات. يا راجل ده انا بقالي شهر ما شفتش حاله مستعجله بالشكل ده. يعني في امل يا دكتور؟ طول ما في شريط وفيديو يبقى الامل موجود. البت دي لو عيت محدش هيقف جنبها. لا انا هقف جنبها. انا مستعد اخد فيها ماجستير. يا هبل انت وهو، ده هي اللي تيجي تقف جنبنا. زي القرع انتوا المره. احسن مننا في ايه؟ ادونا فرصه كفتيات مصريات من نبت الارض الخضراء، وان لم نثبت كفاءه طلعونا. بس الاول يجوزونا. انا عايزه فرصه ان شاء الله تكون فرصه نضاره. مش بتاعتي. لا انت فرصه كبيره عليا. طب كويس. في فرصه مستنوعه كده. انا عايزه اتجوز يا دكتور. بما انك رئيسي انا عايزه اتجوز لان عندي 28 سنه ومن حقي في الدراسيه. اجري يا ناس عارف مالهم يولعوا في بعض. انا لسه عارفه عن المتجلي مدحت جميل. اوعى ايدك، فاكرني فيلم ولا ايه؟ انا عايزه فرصه، انا عايزه اتجوز وعايزه فرصه. هسرح بقى على صوتي، هوصل صوتي لاعلى المستويات لمنظمه حقوق الانسان واقول لهم انا عايزه اتجوز، انا عايزه فرصه. فرصة ايه بس؟ مش لما اخد انا فرصتي نبقى ندور على فرصتك. من العدل لما اصحى من النوم الصبح الاقي راجل جنبي. من العدل ان كل الناس لما تصحى الصبح تلاقي ناس جنبها. تعالى معايا نصرخ بقى على صوتنا ونقول عايزين نتجوز. ايه ده؟ احنا هنسيح تقولي لي هيئة السكان ومش عارف ايه. انا عايزه شخص واحد اتجوزها، انا محتاجه شخص واحد بس اتجوزها. شخص ايه بس؟ شخص ايه؟ بصي انا هجيب لك شخص كويس قوي، هيكون عريسك، هلبسك فستان ابيض وطرحه وحاجات كتير قوي، وهنزف لك وهنرقص لك ونغني لك ونقول لك ما تزوقيني يا ماما، اوام يا ماما، ده عريسي هياخدني بالسلامه يا ماما، ما تزوقيني يا ماما، اوام يا ماما، ده عريسي هياخدني بالسلامه يا ماما. اضحك. ولا سوالف. يا ساتر، انتوا ايه اللي جابكم؟ احنا مش كنا قطعنا علاقتنا مع بعض خلاص؟ كلمة تانية هقطع لك لسانك. فيديو وشريط، تلفزيون وتنزل زي الجزمة بسرعة. بجد؟ طب ثانية واحدة بس، هغير هدومي واجيلكوا حالا. هنستناك على البحر يلا. ها خلص بقى. ولا مش اخوك اللي هناك ده؟ يا ابن الايه؟ الله، العيال مزوغين من المدرسة ولا ايه؟ حتة بيت ملبن. ما شاء الله ما شاء الله، اهلا بيك يا استاذ. اهلا يا هانم. اهلا. اخويا الكبير اشرف. اهلا وسهلا. فرق سنتين بس على فكرة. ها؟ اصحاب اشرف لسن بعض. علاء. أهلاً. 383 واضح طبعا ان انت والانسه مزوغين من المدرسه. لا النهارده نص يوم. يعني من الساعة 11 انت والهانم مع بعض ها؟ رحنا انترنت كافيه وبعدين اتمشينا شويه ودلوقتي هوصلها، وكل ده حصل من غير ما نعمل اي حاجه تغضب ربنا. استريحت؟ يا عم استنى، انت داخل فينا كده على طول. في حديث عن الرسول عليه الصلاه والسلام بيقول فيما معناه ما اجتمع رجل وامراه الا وكان ثالثهما الشيطان. لا اسمح لي، حضرتك فاهم الحديث غلط. نعم يا اختي. الحديث قال وثالثهم الشيطان، ما قالش وغلبهم الشيطان. يعني ايه؟ يعني الشيطان هيكون موجود بينهم فعلا، لكن فوز الشيطان عليهم ما هوش قانون نهائي، ده مجرد احتمال يتوقف على الراجل والست نفسهم. طيب انتوا عارفين ان مفيش حاجة غلط، لكن اللي هيشوفكوا في الشارع كل اللي قدامه ولد وبنت ماشيين مع بعض، يعني بتعملوا مصيبة. طبعا انا ما اقدرش واقف كل واحد ماشي في الشارع عشان اقنعه بان علاقتنا نبيله، ربنا عارف كده. طب هو ده واثق قوي كده يعني من نفسك ومنها؟ ايه اللي مشيكي معاه في حته هاديه على الكورنيش؟ طبعا الناس لو استقبلت علاقتنا بشكل طبيعي كنا هنعيشها قدامهم بشكل طبيعي. كنت هزورها في بيتها وتديني في بيتي، وكان اهلنا هيبقوا عارفين احنا بنعمل ايه وبنروح فين، وينصحونا لو شافوا حاجه غلط. لكن للاسف
مش قادرين يفهموا. يا عم كفايه يا عم، احنا مش قدهم الناس دي، احنا كبار واصحاب مرض. يلا اتكل على الله انت والانسه، اعملوا اللي انتوا عايزينه. يلا طارق، بس احييك على ذوقك. عقبالك. قلت لك 100 مره عمري ما هخلي حد يكبتني ويخليني اتفرج على الدنيا من بره، وان شاء الله عمري ما هتحول لمريض بتاع فيديو وشرايط. الواد خبطها لنا ايه؟ تمام يعني. يا بخته، بنت زي المنجايه. يا ترى احساسه عامل ازاي دلوقتي وهو ماشي جنبها كده عادي يعني؟ انا عمري ما مسكت ايد بنت كده يا جماعه. مالكم يا جماعه بتبصوا على ايه؟ وانت مالك انت؟ ما تخليك في شغلك. ايه جوز الخيل اللي معاك دول؟ ده نادر ابن خالتي، صمم وشبط يجي يتفرج معانا. بس الفيلم 3 ساعات، ده يستحمل؟ طب وبالنسبه للاخ بقى اللي عايش اكتفاء ذاتي ده مين؟ انا الشنكوتي عزت، ومعلش يعني اصل لبسي كله في الغسيل، ولما عرفت انه ثقافي قلت انزل بالتيشيرت اللي عليا. حلو فعلا التيشيرت ده. شاريه بقى ولا قطعه من مجله؟ الا صحيح، احنا هنتفرج فين؟ لا بص، احنا بنكون عناصر الفرجه الاول يعني، وبعد كده يحلها ربنا. ده التلفزيون بقى؟ هو بس في مشكله. ايه؟ التلفزيون ناقصه محول. ما تقلقوش ما تقلقوش، انا اعرف واحد يسلفنا محول. شوفوا يا تبات هند، انا اقدر اديكم المحاول من هنا، بس الوصله مش هتركب على التلفزيون ده الا لو اتخرطت بشكل معين يعني. والمخرطه دي فين يا عبقري؟ في العتبه. في العتبه؟ هات العنوان. لا، ما انا قاعد اتفرج معاك. هو مش ثقافي. امال هنشوف شريط مسح يد؟ انزل يلا. حاضر يا اسطى. الله ينور، الله ينور. يا اسم الكريم ايه بقى؟ حماده العره. يا عم مش بيسألك على منظرك، بيسألك على اسمك ايه؟ حماده العره. الله، ومالك مبسوط قوي ليه كده؟ لا يا جدعان، انتوا جايين تنمرونا على الصبح ولا ايه؟ لا ما علينا ما علينا. تشرفنا اخ عره. ليه؟ وحسابها كام دي بقى؟ لا انا مش عايز فلوس. عايز تيجي تتفرج معانا، مظبوط؟ اسم الله عليك. مش الاخ ثقافي برضه؟ الله، هو احنا باين علينا قوي للدرجه دي؟ يعني غلبه ومشواره، هيكون فيلم ايه؟ اسماعيل ياسين؟ اكيد ثقافي. ماشي ماشي ماشي، خلاص يا اخ عره تقدر تيجي معانا. ايوه بس هستاذنكم في حاجه يعني. ايه، عايز تجيب الورشه كلها تيجي تتفرج؟ لا مش للدرجه دي. في واد شغال معايا هنا عاوز مني 15 جنيه، لو جه يتفرج معانا مش هياخدهم. حبيبي انت فين يا راجل؟ اهلا استاذ صبحي، اخبار المرحوم ايه؟ ايه ده؟ انتوا تعرفوا بعض؟ اتقابلنا في حفله 10. لو انت صادق اتقابلنا في الجنازه. بس هي لفت وجت لحد عندك يا عم. شفت؟ عشان ربنا ما يحبش الظلم. بس اخويا ما تزعلش نفسك، انت عندك السكر. طب كلنا بقى كده بربطه المعلم ناسين اهم حاجه، هنتفرج فين؟ ايه ده؟ انتوا ما عندكمش مطرح تتفرجوا فيه؟ عارف تجميع العربيه يا اخ عره؟ اهو احنا من صباحيه ربنا بقى بنجمع في الفيلم النحس ده، فاضل لنا المكان. اهلا يا ضرنور، يا اهلا بالبهوات. الله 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 الله، تلفزيون وفيديو، يبقى معاكم فيلم. يا ابن الايه، طول عمرك ثقافي ابن ثقافي. يلا بقى نسيب لنا القعده عشان معايا ضيوف. انتوا مستعجلين قوي على اخرنا والله يا اخ عدول. معلش بقى، هنستنى شويه. نستنى ليه؟ اصل مؤاخذه دونجل قايم متعفرت من الصبح ومش على بعضه، مش مظبط، فلا مؤاخذه قلت قعدوا مع زوبه يعني يناقشوا بعضيهم شويه. ايه ده؟ هو اللي هيتجوز ده الحمار؟
هو الحمار ماله الحمار؟ ماله الحمار؟ ما زي الحمار. طب ليه الغلط ده؟ معلش يا اخ عبد الله لو سمحت عندي اقتراح بسيط يعني الزريبه واسعه بسم الله ما شاء الله ما ينفعش هم ياخدوا ركن كده يتجوزوا فيه براحتهم واحنا هناخد يعني حته كده صغيره ونتفرج فيها. لا عدم المؤاخذه اصل دي حمير حساسه ما يعرفوش يقعدوا مع بعض وحد شايفهم. هنقعد في حالنا والله ما هنبص عليهم. انا بقول لسيادتك حمير حساسه ما ينفعش. طب حضرتك يعني ما ينفعش ياجلوا قعدتهم ساعتين ثلاثه عقبال ما نتفرج احنا؟ يا راجل حرام عليك يا راجل، بقى لهم اسبوع ما قعدوش مع بعض وبعدين دي ارواح زينا زيهم، حرام ان احنا نعذبهم. والله يا اخ عبد الله انا اعرف ارواح بقى لهم 27 سنه ما قعدوش مع حد خالص وعايشين وزي الفل. لا مؤاخذه بقى دول يبقوا مخلوقات اقل. المهم الحمار ده بيقعد قد ايه؟ يعني على حسب. ايوه يعني اخر جهده كام يعني؟ يعني هو لما بيكون تعبان شويه نص ساعه. نص ساعه ليه يا عم؟ هو مأجر عجله؟ هي ربع ساعه وهنخش عليهم. بقول لك ايه ما بلاها بقى الشغلانه دي. خلاص اهدى عدول اهدى، بس فهم الحمار ان احنا مستعجلين شويه. يا عم اذا كان على كده مفيش مشاكل، ده حبيبي وبعدين احنا متربيين سوا، انتوا بس اهدوا كده واقعدوا وتشربوا معسل. لا مش عايزين. لا معسل ما بنشربوش. يا دي العيبه، يعني احنا كلنا كده شباب زي الورد قاعدين مستنيين الاخ دقدق لما يخلص. يا عم دقدق ايه؟ دنجل هو اللي جوه ومعاه العجله. دقدق دنجل اهي فضيحه في حقنا وخلاص. فضيحه ليه؟ مش في حلاله؟ يلا يا عم دنجل، انت محروم ولا ايه؟ ده لو شهر عسل كان زمانه خلص. ما تدخل تشوف ايه الحكايه يا عدول، ولا هي توبه دي مالهاش اهل؟ ده لسه قدامهم كتير كتير قوي. يلا بينا. الصبر اتسلحوا بالصبر. الصبر ايه يا عم؟ ده بيقول لك لسه فيها للمغرب واحنا بني ادمين حساسه برضه وعايزين نخلص. يلا بينا يا اخوانا. الله لا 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 يا جدعان مش هنشوف الفيلم طيب؟ فيلم ايه؟ خليك في فيلمك. عرتني قدام صحابي. ايه ده؟ يا جماعة في حاجة خطيرة جدا احنا عمرنا ما خطرت في بالنا. ايه؟ احنا ممكن نموت قبل ما نتجوز. انت بتتكلم جد؟ هو بايدي؟ ما الراجل قدامك اهو. طبعا كلنا ممكن نموت في اي لحظة. اتكلم عن نفسك. انا عشمي في ربنا كبير ان اتجوز قبل ما اموت. انا بقى حاسس قبل ما اموت ممكن البس دبل. يعني الواحد ممكن يموت قبل ما يحضن ويبوس وكده يعني؟ حقق ده احنا نخش الجنة حد. حرام بقى، ده ربنا ما يرضاش بالظلم. ولا اشرف ارجع مجنون. عاوزينك في توصيلة سبيشال. انت مش شايف العربيه مليانه ركاب؟ توصيلة كلها حريم. العربية عطلت يا اخوان. حط الفيشه في مفتاح التونتات. روح اشوفها يا اسطى. اقعد ياض، يمكن في عجله نايمه. اكيد العجله اللي تحتيك. ما تبس بقى يا اخوانا، الله مش في سواق ولا ايه؟ يلا يا عم الاسطى زود بنزين والصوره هتطلع. بس بقى يا اخوانا مش عايز اسمع ولا نفس، الفيلم هيبدأ. في عربية خبطتنا ولا ايه؟ ما تقرش عليها صار.
ايه هي العربيه ماشيه يا ابني؟ ما هي معشقه قدامك اهي، خلينا نتفرج. تكلم في أسرارنا العاطفية طوال الليل. أنا في انتظارك. اتصل على هاتف 00. عليا الطلاق ب3 العربيه ماشيه. يا انت تهبل ولا ايه؟ ما تتفرج وانت ساكت. الفيلم جننك يا لولو. حتى لو العربيه ماشيه هتفرج. اسكت. تعال إلي. أنا في انتظارك. تعال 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 حبيبي. زنزانه دي ولا مكتب تنسيق؟ يا عم اقعد بقى. يا ده الفضيحه، اتفضحنا ورحنا في داهيه. طب الناس تتسجن سياسي دفاع عن الشرف، لكن في الثقافي ده حتى شكلها وحش قوي. انا ايه اللي ورطني فرقت في المشوار الثقافي ده؟ صحيح انت الفتيس عندك يمين، يعني كوعك شغال طول النهار. الله ينور. الزمها التفاصيل. انت بقى متهم منك له؟ المتهمين بمعاكسه انثى، المتهمين بملامسه انثى، المتهمين باغتصاب انثى. ايه ده؟ وكنا مكسوفين اننا بتوع ثقافي؟ اتاريها كلها امراض ذكوره اهي. يلا يا منحرف انك له. يلا يلا. اهلا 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 بيك يا باشا. معاكسه بقى ولا لمس ولا تحرش؟ فيديو. ايه بقى حكايتكم؟ لو سمحت يا باشا، انا من حقي ما اتكلمش الا في وجود المحامي بتاعي. ممكن استعمل التليفون؟ قوي. اتفضل. الو. ايوه بلايس، احنا واقعين في عرضك اخويا. ايوه لا مش محتاجين لا شريط ولا فيديو ولا مكان، عايزين محامي. ايوه اتقبض علينا بالشريط. ايوه يا برايس بكلمك من الاسم. برايس اكيد قال لك هيتصرف. قفل السكه في وشي. الواد ده طول عمره ندل وبكرهه لله في لله. قولوا لي بقى، الفيديو اللي مسكناه ده بتاع مين؟ بتاع بطرس. ما انا عارف انه بتاع بطرس. الشريط اللي جوه الفيديو بتاع مين؟ بتاع سلمى حاج. بتاع بطرس برضه. لا بتاعنا احنا، وعليه فيلم ثقافي كنا رايحين نشوفه. ده يزعل الحكومه في حاجه؟ طبعا يزعل الحكومه. والله يكون ان واحد في السن يضطر يشوف افلام زي دي ما تبقاش قضيه ضده، ده هو اللي يرفع قضيه على المجتمع كله. وافرض ان مفيش قضيه، على الاقل ده عيب يا اخي. عيب يا بيه، ده مجنون الواد ده، ما تاخدش على كلامه. يا سيدي اسكت هتودينا في داهيه. وهو ده بقى العيب الوحيد اللي في البلد؟ وعهد الله الواد ده لوحده، احنا ما نعرفوش اساسا. بالنسبه لنا احنا يعني احنا متاسفين، مش هنعمل كده تاني. ما تتاسفش على حاجه مش غلط. يا عم انت ما تلم نفسك، لموها يودينا في داهيه ولا ايه؟ يا عم اتاسف واخلص. اتاسف على ايه انت كمان؟ على مصيبتي؟ انت تعالى هنا، وانت كمان، وانت تعال. انتوا عندكم كام سنه؟ ماشيين في 27. بتعملوا ايه في حياتكم؟ ماشيين في 27. انتوا كده زحفين. بتعملوا ايه في حياتكم يعني؟ سايق عليك النبي يا بيه، ما تقول لنا روحوا عمروا الصحراء والكلام ده. ما هو كده عمرها ما هتعمر. واضح ان الشريط نظيف. والله يا باشا ما لحقنا نشوف منه الا 5 دقايق بس. ده 3 ساعات ومترجم كمان. هو ده اللي الترجمه بتاعته لونها اصفر؟ اصفر كناري. بتاع المصوراتي. وقالوا لنا ان في سلمى حايك. هي فعلا تشبه شبهها قوي. هو هيحصل ايه في الاخر يا باشا؟ ده هيحصل بلاوي. ايه بقى؟ ايه؟ انت عارف المحامي الاولاني اللي كان في اول الفيلم ده كان راح هو مع المصوراتي وراحوا لها البيت. ايوه احكي. ايوه الشريط ده احنا كنا صادرناه، ازاي لف ورجع لكم؟ يا باشا دي ماده لا تفنى ولا تستحدث من عدم، واللي عند الحكومه ما يضيعش. يا صفطاوي. صفطاوي سلمهم حاجاتهم. خدوا. مش عايز اشوفكم تاني الثقافه. ابو لبنى ابو لبنى ابو لبنى ابو لبنى ابو لبنى ابو لبنى ابو لبنى. ايه في ايه؟
يعني ان انت راجل طيب وحبوب وممكن تشوف لنا مطرح عشان معانا حاجه كده تكاويه يعني. ماشي. انا ممكن اديكوا اوضه فوق السطوح جنبنا هنا ايجارها في ال 24 ساعه 100 جنيه. 100 جنيه ليه يا عم؟ احنا معانا مزه. امال انتوا معاكوا ايه؟ معانا ده. لا حول الله يا رب. حس كده بقى وعشان خاطر زنقكوا هاخد منكم 50 جنيه بس. ما تخليك مهاود ما تبقاش جشع. معلش يا معلم وحياه لبنى. يا معلم هزها شويه، ده شريط ابيض واسود كمان. شريط بس جواه 20 موز. بص بقى احنا كل اللي معانا 25 جنيه وساعة صبحي ينفع؟ والله لو قالوا لكم تعالوا حاربوا ما هتتجمعوا كده. اتفضلوا. بس متشكرين قوي. تعدي بكره العصر بقى تستلم الاوضه بالسلامه. متشكرين قوي. شباب خش يلا خش. الأوضة إيه؟ ضيقة لا إحنا عايزين إيه يعني؟ هي 100 100 كده. عايزينها تساعد الفيديو. اتصرف أنت مش كهربائي ولا إيه؟ يا جماعة كنا رحنا أجرنا قاعة المؤتمرات أحسن. لا بصوا بقى يا إخوانا احنا كتير كل واحد بقى يقعد في حتة عشان النفس. يلا هنشغل. ممكن اروح الحمام؟ يا عم روح يا عم بدل ما تبهدلنا. طب ما حدش يشغل الفيلم اللي لما اجي. هو ده وقته ده يا صبح انت؟ مش هنستناك بقى. صح يا اسطى. استحمل يا صبحي كلها 3 ساعات. حبيبي احنا بنات عائلات محترمة ونريد نكلمك في أسرار خاصة. وصلت كنت وحيدة أنا وحيدة مثلك. تعال تكلم في أسرارنا العاطفية. ممكن تغمق الالوان شويه؟ Allez, rentre vite. يا ترى الواد ده مرتبه كام؟ ايوه وطي كمان جنبنا جيران. هي الفرجه تحلى الا بصوت عالي. عندك حق. J'ai une surprise pour toi, mon amour. قشطة. ده في شغالة في الأوضة التانية. Regarde. شايف الشغالة؟ هي لسه اشتغلت. C'est pour moi. ودي مين ياكل من ايديها دي؟ Magnifique. أنا آكل من إيديها. C'est merveilleux. Je t'aime, mon amour. معلش ممكن ارجع الحته دي؟ يا عم أنت هتعيط حاضر. لو سمحت رجع الحتة دي. Je t'aime, mon amour. لا كمان شوية. أنا عارف أنت عايز شوية بتلف؟ لا ممكن يعني لو سمحت يعني من اول البلوزه؟ لا مش هنخلص كده يا اخوانا، لسه في كرتونة حريم عايزين نشوفها. بص اقول لكم على حاجه، احنا نتفرج عليه مره واحده للاخر وبعدين نمزمز بقى فيه حته حته بعد كده. صح الاخ اشرف بيفهم قوي. Cette croix a été créée pour reposer sur ta poitrine. ما تقلقوش يا جماعه، اكيد البطله بتغير هدومها. لأنه شأن البيانات السابقة داخليا وخارجيا لابد أن يسلح العنصر البشري بالمعرفة وبالعلم والجديد حتى حينما يخرج إلى الحياة العامة يجد أنه يحمل. طب وبعدين؟ يعني معقولة يكون مسح الفيلم عشان يسجل مكانه مجلس الشعب؟ لا طبعا اكيد العكس هو اللي حصل، هو تلاقيه متسجل اساسا عليه مجلس الشعب ومسحه عشان يسجل عليه ثقافي، بس هي الحته دي تلاقيها بايظه. يعني هو في حد اصلا يسجل مجلس الشعب؟ ده ايه البشر دي؟ طب جرب بس شويه انت اهو.
نهار اسود لو الشريط خلص على كده. لا ده انا ممكن اموت فيها. لا يا اخوانا ما تقولوش كده يا اخوانا، اديني بجري اهو. كان من اهمها وبعدين هو الشريط ده معاه حصانه؟ طب والحل يا جماعه؟ مفيش حل، ما نجيلكوش في حاجه وحشه بقى. ايه ده؟ يعني المشوره دي كلها على ال5 دقايق دول؟ ايه الليله دي؟ نروح اشغالنا بقى. ايه ده انت هتعمل ايه؟ ناخد حديتنا يا تابتن. لو النبي خليها عشان يمكن نلاقي حاجه تانية النهارده. يا سلام، يعني تتفرجوا عليها انتوا وتسكوا علينا؟ عيب، مش دي اخلاقنا. طب احلف. والله العظيم 3 لو وقع في ايدينا حاجه تانية لا نبعت لكم واحد. ايوه يا برايس. استنى يا برايس، ما تخافش، احنا طلعنا من الاسم خلاص. بص بقى يا برايس، الموقف دلوقتي انعكس تماما. ركز معايا، احنا دلوقتي معانا مكان وتلفزيون وفيديو، بس ما معناش شريط. ايه؟ ثروت ومنصور؟ شاكرين قوي يا برايس. السلام عليكم. ساتر يا رب، ودول عايزين ايه؟ فل يا ثروت. برايس قال لنا نبدا. برايس برشينات. يلا يا بنات اطلعوا خلصوا الطريحه اللي في الصنداره بسرعه. بسرعه شويه. شوفوا بقى الرئيسه منع الزيارات الشخصيه، انتوا تعملوا تجار جمله وكانكم بتعاينوا البضاعه وربنا يستر. عاين يا برايز قال لنا ان انت والواد منصور كان معاكوا شريط ثقافي امبارح. ده حته شريط يثبت الشعر. واضح ان الشريط ما عجبكش. بس الواد منصور فرحه النهارده فخد الشريط معاه عشان يذاكر ويراجع قبل الدخله. اصله عايز يجيب مجموع. معسكر تدريبي يعني. المهم دلوقتي الشريط فين؟ مع منصور. خدوا معاه الفرح؟ ما انت عارف الواد منصور ده موسوس وعايز يراجع لغايه اخر لحظه. والفرح ده فين؟ في بيت العروسه. وبيت المخفيه دي فين؟ في المنشيه. مصر فيها 1000 منشيه، انهي واحده فيهم؟ هما كانوا ادوني دعوه بس مش عارف انا راحت فين، حطيتها فين يا ثروت؟ استنى بقول لك عليها. ليك حق تنسى يا عم. الله يكون في عونك في اوضه النوم اللي انت قاعد فيها دي. اهي يا سيدي فيها العنوان اهي. اهي منشيه النصر بنها. بنها؟ ما تخافوش انا عندي حل، انما ايه عره ورايا. وبدنا نتجوز على بدنا نعمر بيت جديد. شبعنا عزوبية ورموز، شبعنا عزوبية وقرف، غيرة وسرعة ومواعيد يا عيوني. يا ماما الجماعة بتوع فرح كليب وصلوا ولا لسه؟ ده صاحبكم ده بان عليه عزوه كبيره قوي. ايه ده؟ دي مراته بيضه. ايه ده؟ لا تستاهل تعمل لها بروفا. يا كزرة يا كزرة انت ادب منك لها. ده احنا عقبال ما نوصل له كل سنه احنا عايزينه ليه؟ لا بقول لك ايه، انا ما اجيش المشوار ده على الفاضي، ده انا يجي لك ضغط فيه اطلع له خلصني. هو لا منصور ولا الشريط، يلا الشريط. ده مش بيرقص، ده بيعمل اشعه مقطعيه. ولا علاء انزل يلا، انا لقيت حل. انزل. ده هو الحل يمكن ما يعجبنيش. يا عم انزل خلاص. انزل تعالى ورايا. اوعى تنزل. وانا مليون تحرير القلب هو واللي ساكن قلبي جوه، وانا غير الوقت اهو وانا مليون. اهلا بالجماعة بتوع مصر، سلام يا جدع. اللي اخر يوم ليها في العزوبيه النهارده. اصحابه اللي جايين من مصر مخصوص. الشريط شريط ايه؟ ده شريط فيتامينات. الشريط اللي كنت بتعمل عليه بروفا امبارح. يا عم افهم، دي مصر كلها عرفت. يا عم افهم بقى، الجماعه عايزين الشريط. روح هاته. طب ما تبعت لنا توصيله.
اهو روح له ازاي يا عم؟ ما بعت لك وينش اهو يلا. مبروك عريسنا. مبروك يا مدام نوسه. لا مش مدام، استني 3 ساعات في العزوية وبعدين ابقى مدام. تسوق ايه يا عم في ايه؟ ايه اللي جابكم دلوقتي؟ عايزين ايه؟ الشريط. شريط ايه؟ انت هتستعبط يالا؟ الشريط الثقافي اللي كنت بتعمل عليه بروفا امبارح. توطي صوتك. طب هات الشريط من سكات وانا اوطي صوتي. صاحبه خده. طب والله العظيم لا سيح دلوقتي واقول لها انك كنت بتعمل بروفا امبارح على فيلم ثقافي. يا عروسه في ايه؟ اسمك ايه؟ مفيش حاجه، خليكي في حالك انت. بقول لك ايه اسمك ايه؟ بالراحه عليه شويه. ها النهارده مش لازم يتوتر. ها شفت كده برضه عفت جايين تفضحوني وسط الفرح. وانت عايز شريط في ايه دلوقتي؟ ما انت هتتجوز خلاص ويبقى معاك شريط لحم ودم. ده حقد بقى. يا عم بالهنا والشفا عليك، اشربها. ادينا انا الشريط وخلصني. ما اقدرش، انا محتاجه الليله دي بالذات. الله، انت عايز تتفرج ليله الدخله كمان؟ ده انت ما عندكش دم خالص بقى. ما انت عارف اني موسوس واحب اراجع لاخر لحظه. يلا بقى لك 15 سنه بتشوف شرايط وجاي دلوقتي وعايز تراجع؟ كفايه على الفرح كده وقوم روح. يلا اديني الشريط. يا اخوانا العريس مستعجل بس محرج يقول يعني. دقوا زفه بسرعه زفه. بعد قطفة الوسط ديت لسه لك شهر في العزوبية. لو النبي يا رب سهل له، ده انا بقالي 30 سنه مستنيه اليوم ده. مش مصدقه يا مانس، مش مصدقه. اول شراره حبنا يا مانس. لا صدقي، همتك معايا انت بقى في السمك اللي مليان فسفور. اخيرا هنبدا العرض. خلاص حفلات يومين يا مانس. يلا بقى على اوضه النوم يلا. مبروك علينا. ان شاء الله. ان شاء الله. قول يا رب. يا رب. يا رب. مش مصدقه ولا متصوره ولا وايه الزحمه دي؟ داخلين معاه الاوضه ليه؟ هي الدخله بلدي؟ لا فرنجي، بس رزاله بعد عنك. قومي انت لسه شفتي حاجه؟ بجد يا منصور يعني محتارين كتير؟ قوم هات الشريط لحسن ده لسه هيعمل بروفا واحنا ورانا سفر. يلا شوف الولد البطل، شوف صحته حلوه ازاي. ده اكيد كل يوم بيتغدى ريش. ولا منصور يعني انت كمان شويه ما تاخذنيش يعني. انت وعروستك هتبقوا كده؟ يا ريت ابقى مشرف كده. يعني انت عايز تبقى كده؟ املي في الحياه. عايز تبقى كده؟ رد عليا. بس معلش يا عرق. طب ده بقاله 15 سنه بيعمل كده، وانت بقى بقالك 15 سنه بتتفرج عليه وهو بيعمل كده. ما تاخذنيش، ورانا سفر. ايه ده؟ مساء الخير. اهلا. مساء النور. ايه اللي جابك هنا؟ وانا مش دافع معاكوا ساعه ولا ايه؟ انا رحت للسمسار خدت منه المفتاح ودخلت. وايش عرفك اننا جايين تاني يا مجتهد؟ قلبي يا راجل قلبي قال لي ان شباب مثقف زيكم مش هيسيب الليله دي تعدي كده من غير ندوه. تصدق بقى انت ابن حلال يلا وقلبك دليلك. اقعد والله العظيم لافرجك. عارف بقى صبحي كل الامراض اللي عندك دي كوم، واللي هيجرى لك من ورا الشريط ده كوم تاني. كده برضه استعره كانش العشم. نجيبه من اوله بقى. بص انا هجيبه لك من اول الاسامي اللي في الاول خالص بقى. يا دي النيله، في ايه تاني؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ما تقلقوش يا جماعه، اكيد حاجه في التوصيلات. ها في ايه؟ يا اخي استنى. لا استنى ايه؟ انا اعصابي بايظه. قول بسرعه في ايه؟ كل التوصيلات سليمه. مش لسه شايفينه مع منصور وكان صوت وصوره زي الفل؟ انا عارف يا اخوانا، هي مش مكتوبه لنا لا في الحقيقه ولا في الفيديو. ما تعملش في نفسك كده يا عفت، حرام عليك. لا بقول لكم ايه، شوفوا لكم صرفه بسرعه احسن والله العظيم حرب نفسي بالبلكونه. طب ما تتصلوا ببرايز يشوف لنا حل في البلوه دي. مين برايز ده اخويا؟ يا نهارك اسود، ما تعرفش مين برايز؟ لا. عارف الجوهر بتاع الكوره؟ اه. اهو برايز ده الجوهر بتاع الثقافي. طب ما تخليه يحطني في التشكيل.
اهلا اهلا بعم الشباب كلهم. متلطم من غيرك والله يا ريس. مين ده؟ امان يا ريس. الأسطى حماده العره، احد شباب المثقفين الجدد. كان نفسي اشوفك من زمان يا ريس. جايبيني على ملوش ليه في نص الليل يا كلاب؟ تصور يا ريس بعد ما رحنا الواد منصور في بنها وشفنا الشريط هناك كويس، صوت وصوره زي الفل، يجي هنا وما يشتغلش. طب استنى. نظام مختلف يا كاوركات. خبر اسود. يعني ايه؟ يعني هناك تشوف صوت وصوره، هنا ما تشوفش حاجه خالص. طب والعمل يا ريس؟ انا ممكن اعمل محاوله بس هتسمعوا صوت من غير صوره. ما هو لو على الصوت بس يا ريس بلايز انا ممكن اعمل لك اوبر عايده لغايه الصبح. المهم الصوره حضرتك. كنت تسال نفسك قبل ما تاخد الفيلم، مش جاي هنا تتشرط. دي منظومه مترتبه وده اهم سؤال فيها، النظام. النظام يا بهايم. ما تذلناش بقى يا ريس بلايز، ما تذلناش بقى. العيب مش فيكم، العيب في النظام. طب والعمل؟ بص يا صبحي، انت تشوف لك عقد في السعوديه. طب والعمل بجد؟ ولا حاجه، اديك عرفت الزمايل الجداد في الكفاح. طب واضح انكم مرزقين، لو جالكم حاجه ابقوا ابعتولي. خلي بالكم ربنا ما يرضاش بالظلم. يا صبحي تنيل يا صبحي، هو في ظلم اكتر من اللي احنا فيه ده؟ اخوانا الحكايه مش حكايه ظلم ولا حكايه توصيلات ولا محاولات ولا فيديو بايظ. احنا فينا واحد نيته وحش. يلا بينا يا صبحي، ورشتنا مستنيانا. لا الواحد بيحس بايه لما ياخد واحده في حضنه. يعني انت شايفني كل يوم مع واحده، ما تسكت يا اشرف. جلده لامس في جلدها ويحس بنبض قلبها وهو بيحرك ايديه على جسمها وعينيها تبص في عينيه ويتكلموا. يتكلموا؟ ايه الطموح ده؟ والله كل اللي انا عايزه اني اخد واحده في حضني واقعد اتكلم معاها بس. يا عم انا مش عايز اتكلم، هتكلم في ايه اصلي يعني؟ انا ساعات بحاول احس بالحاجات دي، بان امسك كتافي من هنا واتخيل ان حضن واحده وهي مش ممانعه يعني. شهد حي المنشية ببنها ليلة أمس حادثا مروعا حيث أصيب العروسان منصور الزفر ونوسة البزاوي بغيبوبة كاملة بعد اسفافهم بساعة واحدة فقط. الغيبوبة حصلت نتيجة صدمة عصبية من شدة الفرحة لشعورهم إنه أخيرا اتقفل عليهم باب وهيمارسوا حياتهم الطبيعية. أنا برجح إن عند أول مداعبة بينهم الجهاز العصبي ما استحملش الفرحة وحدث انهيار كامل في الوظائف الحيوية مما أدى إلى غيبوبة. هذا وقد تشكلت لجنة من أساتذة علم النفس وخبراء حقوق الإنسان لدراسة الموقف. الله يرحمك يا منصور انت ونوسة. يا ابني ما ماتش،
بيقول لك غيبوبه بس. ما الحاجات دي بتطول، يعني ممكن عبال ما يفوق المسكين يلاقي نفسه سلم نمر. يا ده المصيبه. ايه ده؟ اتفضل. الاستاذ اخوك ومدلين طابر صاحبتك. صباح الخير. صباح الخير. انت ايه اللي جابك هنا؟ كنت عايز المفتاح اسمه مش فوق. كنت فاهم بدري كده. اصل النهارده كان معاد استلام الاكسسوار بتاع الكمبيوتر اللي اشتريناه. انتوا جبتوا كمبيوتر؟ ايه ده؟ اشتريتوه ازاي ده؟ انت معاكوا فلوس؟ بنحوش مصروفنا بقالنا سنه. والباقي ندفعه بالتقسيط في الشغل اللي هنعمله عليه. شاطر. هتحطوه فين بقى؟ عندك ولا عنده؟ هيبقى عندي وهقنع بابا ان طارق يجي يشتغل معايا عليه. لكن ما تاخذونيش يعني، انتوا الاثنين مدارس امير، مش فاهمكم في الحاجات دي. علمنا نفسنا عشان ما نفضلش بره الدنيا. على اذنكم ورانا شغل كتير. ممكن نلحق نفسنا ونبقى زيهم؟ مستحيل، احنا ضعنا خلاص. لا، احنا لازم ناخد موقف من حياتنا. قوموا يا اخوانا، انا مش قادر استنى. على فين؟ نلحق القرن 21. ملناش مكان، تلاقيهم قفلوا الباب. اقع. يا عم هو مش صعب، تقوم انت يلا. يلا بس يلا. يا جماعه فهموني بس، هنروح فين؟ يا عم قلنا هنتشعبط. امشي بس، امشي امشي. هنعمل ايه يعني؟ يا عم امشي بس، اوعى تبص وراك. معقولة يا جماعة ماشيين في وسط الشارع كده؟ معلش اصل احنا كنا رايحين ناخد موقف. تاخد ايه؟ موقف حضرتك، موقف من الحياه. بس ممكن قبل ما ناخد موقف حضرتك تمضي لنا حضرتك. حاضر. معاك اوتوجرافات؟ لا على تيشيرت، ما انا سالفه اصلا. طب عندكم قلم؟ اتفضلي يا فندم. قلم اتفضلي قلم بسرعه. اتفضلي حضرتك. اسمك ايه؟ عفت. وانا كمان. وانت اسمك ايه؟ علاء. علاء. 383-6292. لو سمحتي بقى حضرتك، انا هنا. لا انا مستعجله قوي ولازم امشي عشان عندي شغل. طب ممكن حضرتك اي تذكار ان شاء الله سندوتش حتى عادي يعني. او سيادتك بون ندخل بيه السيما. لا انا عندي حاجه احلى من كده بكتير. دقيقه واحده. اتفضلي يا فندم. يا سلام. ده بقى اخر فيلم ليا. ايه ده اخر افلامك؟ حضرتك بطوله مطلقه ولا بالاشتراك معاه؟ اللي تشوفه بقى. طب وده نتفرج عليه عادي كده ولا لازم نجهز الاول يعني؟ لا اجهزوا عشان انتوا 3 بس لازم تشوفوه، عشان عندي مشاكل في الفكاره. مشاكل؟ ليه؟ هو موضوعه هادف برضه؟ انا كل مواضيعي هادفه. سلام. سلام. مع السلامه يا فندم. مع السلامه. باي. مع السلامه. مع السلامه. مع السلامه. باي. الفكاره. حظهم كان وحش. تفتكروا من حقهم يحلموا ان بكره يبقى احسن من امبارح؟ مش مع الشريط طبعا، ما انتوا فاهمين.